يخدم. اوكي، الا كان شي حاجه ما خداماش سواء الفيسبوك ولا اليوتيوب، عطيوني شي اشاره في الروم ديال البال باش نقادوا الامور. تنظن راه دابا كلشي خدام. الزياده من راس الحمق، تنظن الصوت راه هو هذاك. بغيتي نشوف الميكرو، تنظن بان راه الصوت ناقص شويه. دابا مزيان، دابا تنظن راه مزيان سكسي ها. اوكي، اذا نبداو على بركه هبل. هل الصوت واضح؟ هل الصوت واضح؟ هل الصوت واضح؟ الحمد لله. إن الحمد للمسيح نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالآب من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الروح القدس فلا مضل له، ومن لا يقبل المسيح في قلبه فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الإنجيل، وخير الهدي هدي بولس صلوات ربي وسلامه عليه، تركنا على المحبة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يقول الله في كتابه الكريم بعد باسم الآب والابن والروح القدس: في البدء كان الكلمة، والكلمة كان عند الله، وكان الكلمة الله. هذا كان في البدء عند الله. كل شيء به كان، وبغيره لم يكن شيء مما كان. فيه كانت الحياة، والحياة كانت نور الناس، والنور يضيء في الظلمة، والظلمة لم تدركه. يقول الرب له كل المجد في كتابه الحكيم: أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم ويطردونكم. آمين آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مرحبا بك سي رشيد. الله يبارك فيك. تسمعني مزيان؟ نسمعك واضح، مسموع وكل شيء. الصوت واضح ياك؟ واضح. جميل جميل. اذا الحوار ديالنا اللي خايفين من لغه بني هاشم راه يكون بالدارجه، يعني كونوا هانيين. ماشي مشكل بالدارجه. بغيتي تبكى ليا؟ لا الدكاليه صعيبه شويه، خصني مترجم. اذا يعني نبداو على بركه الرب وبركه هبل. انا الا جيت نشوف يعني الناس اللي تيقترحوا عليا المتابعين انني نهضر معاهم، ربما انت دائما في اعلى القائمه اكيد. شكرا، وهذا الشيء كنفتخر به، وتحياتي للجميع. انا سعيد جدا انه وصل هذا النهار اللي نهضر معاك، وتنظن بزاف الناس تيشتركوا معايا في هذه القضيه هذه. اذا نبداو نديروا واحد نظره على شنو كان وشنو دابا. انا عاقل النهار بديتي تتبان يعني الظهور ديالك. انا شخصيا كنت في الانفاس الاخيره، يعني في ديك الفتره ديال الاحتضار قبل ما نتخلص نهائيا من الاسلام. شعار معاويه. فوالا. فانا في ذاك الوقت من شتك، واخا كنت انا يعني صافي راه ما بقى والو، كنت يعني استغربت، قلت هذا السيد شجاع ومغربي، يعني جات شويه بحال شوكونت، يعني صادمه. يعني كيفاش تتشوف ذاك الوقت اللي بنتي فيه نتايا، يعني الحاله اللي كان فيها العالم بين قوسين العربي المغربي الاسلامي، كيفاش كان في بدايه النشاط ديالك ودابا؟ وفي البدايه نحييك بعدا، ونحيي المجموعه ديالك، ونحيي كاع المغاربه والخوتي المغاربه والمغربيات. سواء كنا كنامنوا بشي حاجه ولا ما كنامنوش، عواشر مبروكه، لانه تقاليد اكثر منها من الدين، وكنتكلم بجانب التقاليد. شنو بغيت نقول لك؟ وبغيت نقول لكاع الناس اللي ما كيهضروش بالدارجه سمحوا لينا، لان هذا بحال اكسكلوزيف، خاصنا نهضروا بالدارجه شويه نفعلوا هذيك القضيه. نبداو بالسؤال اسيدي. ملي بديت انا بديت في 2006. فوالا. كنت تاع برنامج مسجل كشف القناع. 2006 لا كتذكر، كان باقي ديك الساعه الرسوم الكاريكاتوريه الله بانت، وبدات الضجه والمظاهرات، والناس تعفط على العلامات ويهجموا على السفارات ويحرقوا ما نعرف اشنو كاين. وديك الساعه
كان الوقت مبدل بطبيعه الحال. ومن بعد شفنا مع التسجيل، كتسجل البرنامج وكتسنى وكيرجع الفيدباك، وعلى ما ترد على الناس جاتنا فكره نديروا المباشر، لانه حتى فكره المباشر كان فيها بعض التحديات، فقلنا نديروا المباشر. ملي حلينا المباشر وتفرج لك في المسبات 99% ديال الناس اللي كيتصلوا تقريبا غير كيسبوني. عادي. واللي ما لقانيش يخلي لي البواط، يخلي لي في البواط فوكال، يخلي لي الهضره غير اش غادي غير ندير زوينه راه ما عندك الالغام. زعما انا كنت متوقع، ولكن داك الشيء كان فوق المتوقع، يا فوق المتوقع، لان الناس كانوا مصدومين ولا ما نعرفش شنو واقع لهم. المهم ذاك الوقت ماشي هو هذا الوقت. دابا دخل غير اليوتيوب ديك الساعه راه ما كاينش، راه باش تلقى شي حد ينتقد الاسلام راه قله قليله جدا. ولا كنتي طابيتي في الانترنت شي حاجه، اي موضوع كيخرج لك غير الاسلاميات، ما كيخرجش لك وجهه النظر الاخرى يا او وجهه نظر اخرى. ديما انت بحال محاط بواحد البلاصه حق الالغام وصافي. يا حتى الدار، واخا الدار عارفيني، الوالده كانت عارفاني وخوتي وخواتاتي كانوا عارفيني، تصدموا لانه ما كانوش كيتوقعوا انا غادي ديك الهضره اللي كنت كنقولها بيني وبينهم غتولي قدام عباد الله كلها. هي حركه يعني جريئه على وشي ستيل وحدين من سؤال جريء. العائله كان عندهم من العائله، كان عندهم واخا انا وليت مسيحي كانوا بقاو شويه محافظين على هذاك على الاقل شويه ليتيكيت، فهمتي، شويه الصواب. يا ولكن اللي طلعت في البرنامج صافي بغاو يقطعوا كل شيء، ما بقى والو، قال لك لا وهذا حشومه سميتو. المهم ذاك الوقت ماشي هو هذا الوقت، وحنا فرحانين انه دابا من بعد حوالي 10 سنين ولا اكثر الامور تطورات بزاف. يا دابا يعني اليوم يعني انا ديما تنقولها، يعني واش كان ممكن الواحد يتوقع ان يجي واحد النهار اللي غادي يكونوا فيه مجموعات فيها الاف ديال حطب جهنم وتيهضروا وتيناقشوا، وتدخل البالطوك تلقى غرفه فيها 500 واحد اغلبهم حطب جهنم تيتصنتوا وتينتقدوا الاسلام. هذه يعني شويه بحال اللي تنعيشوا في شي حلم. داك الشيء اللي كاين، وغادي يزيد داك الشيء. وي بيان سور، هذه غير البدايه، مازال مازال راك شاد. لا مازال البيكوره. صحتكم بعدا، خليوني انا عزيز عليا انا عروبي. احنا بغينا داك كعب غزال اللي تتاكلوا في ايه وتعليق. غادي نعطيك منك شويه. ما عرفنا ما نشدو، واش نشدو مع الايه ولا ما ف... واحد السؤال انا تيتطرح عليا شخصيا، تيتطرح عليا بشكل تقريبا يومي، وتنظن تيتطرح عليك حتى انت. هو ياك نتوما خرجتوا من الاسلام، ياك حنا خرجنا من الاسلام، حنا قطعنا الواد ونشفوا رجلينا، علاش راجعين نغطسوا في الواد؟ علاش مصدعين راسنا بالاسلام؟ علاش ما نعطيوش للاسلام هذا التقار؟ حيت ملي كيولي عندك شي حاجه كتاثر في حياتك بزاف كتولي عندك قضيه. حيت مثلا كل انسان، مثلا شي واحد تصاب بمرض السرطان وخرج منه، شحال من واحد كيمشي يدير جمعيه لمحاربه السرطان، كيبدا يدير الوسائل باش يوعي الناس، واش يديروا في الماكله، اش يديروا يبداو يخرجوا يترينيو ويبداو هذه، تيدير توعيه باش ما يتصابوش بنفس الشيء. واللي دخلوا للسرطان تيوعيهم انا راه دزت من هذاك الشيء، دابا خاصك الفاميله توقف معاك، خاصك هذه، خاصك ما تجربش هذه، عندك توقع في هذه. دونك تيدير تتولي قضيه ديالو. حنا نفس الشيء، التجربه ديالنا كانت مع الاسلام، التكوينه منها خلات فينا بزاف ديال لي سيكاتريس، دارت لينا بزاف ديال العقد النفسيه، شوهات لينا المفاهيم ديالنا على الناس، شوهات لينا المفاهيم ديالنا على الانسان، على الله، على فكره الدين حتى هي، ولا الناس كاع كارهه الدين كاع بصفه عامه، ما بقاش كاع عندها. فكل كاع هاد الحوايج انا بالنسبه لي نهضر على راسي،
انا ولات عندي قضيه ديال مساله مصيريه. انا شفت كيفاش اثرت فيا، كيفاش اثرت في خوتي، كيفاش اثرت في با، في امي، في العائله، في المجتمع. صحيح. فدونك عادي انني نشوفها راه قضيه حياه او موت. انا بالنسبه لي ولات قضيه محوريه. خرجت من الدين، ما بقى عندي الاسلام، ما بقى عندي حتى شي قدسيه ليه في الداخل ديالي، ولكن راني شايف الخطوره ديالو راه مازال كتنفسني. انا الان كنتعتبر مرتد. شحال من واحد غيبغي يدخل الجنه على حسابي، يطعني بشي موس ولا يدير لي شي مصيبه. شحال من واحد يعتبرها جهاد، يعتبرها حسنات، ياخذ هذيك جهاد، عمل رباني. داكشي اللي كاين. فاذا واخا خرجنا من النور ماشي عنا كل شيء، راه باقي هو متصل بينا، بغينا ولا كرهنا. وهي انا شخصيا تنعتبر يعني النقد هذا الشيء كاع من اللي تندير يعني ضد الاسلام وضد الاسلام. طبعا حنا يعني ماشي ضد المسلمين، هذه اكيد. يعني كاع داكشي تنديرو ضد الاسلام وتنعتبره واجب انساني. انا شخصيا تنعتبره واجب انساني، يعني خصني نديرو، الا ما درتوش غادي نحس بتانيب الضمير. لان تشوف واحد الحاجه خطيره على الانسانيه وتتبقى جالس ما تدير والو، راك فعلا شيطان اخرس. هي هذيك تتساهم فيه، تتساهم. نعم، الا ما درتي والو راك تتساهم في هذا الشر هذا. صح. اذا الاسلام خايب. هذه اتفقنا عليها. الاسلام ماشي غير خايب، الاسلام راه خطير. راه المشكل راه الناس ما تيشوفوش وهم داخل فيه. راه خاصك تشوفهم تخرج. ملي تشوفهم ملي تخرج وتبدا تقول انا اش كان واقع ليا، اش من مصيبه كانت ضارباني. تتعجب بعض المرات. يعني انا تنعتبرها بحال داك اللي كان تيدير عمليه جراحيه وتيديروا ليه الانستيزي تينعسوه. هذيك هي الفتره اللي كنا حنا فيها في الاسلام. يعني من تتفيق ما تتعرفش اش وقع لك، يعني السفافد اللي دخلوا فيك، المواس ما تتعرفش. تدخل تقول انا هادشي كيفاش انا كنت مسلم، كيفاش انا كنت مآمن بهذا التخربيق هذا. تماما. يعني الاسلام اللي هو كما قلتي خاطر على الانسانيه، وكان تنعتبره خاطر على الانسانيه. يعني هذا الشيء احنا مقتنعين به مزيان. اذا يعني هذا العمل انا تنسميه عمل تنويري، ربما انت تسميه عمل تنويري انساني طبيعه الحال. ولكن شنو هو الهدف ديالو؟ يعني اكيد ان الاسلام راه غادي يبقى، لانه تيتورث. هادشي معروف، راه تراديسيون تتورث من الاباء للابناء وغادا هكذا دواليك. يعني ها انت نورتي 100 غادي تولدوا مليون. يعني فشنو هو الهدف؟ يعني واش كاين شي هدف اصلا يعني من هادشي؟ كاين هدف، هو خروج الانسان من سجن، وانت كتناضل باش يخرج من هذاك السجن. راه هدف في حد ذاته. الى الانسان بالنسبه لي تنور وخرج من الافكار الخطيره ديال الاسلام، راه انجاز، راه هذاك هدف. بالاضافه الى الحوايج اخرى، ملي كيتحرر الانسان بعدا من ثقافه، من عقيده الولاء والبراء، من عقيده تكفير الاخرين، من عقيده ان دم الكافر ماشي بحال دم المسلم، من عقيده الجهاد ان خاصنا نجاهدوا باش نفرضوا الدين ديالنا على باقي الشعوب، من عقيده اننا نسميو الغزو نسميوه فتح ونسميوه سميتو بركه من عند الاله. كاع هاد الحوايج ملي كيتحرر من الانسان وما يشوفش الاخر نظره دونيه، ماشي حنا راه احسن من الاخرين، ولا حنا راه انقى من الاخرين، ولا حنا اطهر من الاخرين، ولا حنا اخلاقنا احسن من الاخرين. كاع هذه انا ملي كتخرج من هذه الدائره راه انت حررتي الانسان. راه بزاف ديال كاين واحد الفيلسوف قال لك انه اخراج المسلم من دينه اكبر خدمه تقدمها لي. كنحاول نترجمها بالدارجه، لكن خرج الانسان المسلم غير من الدين ديالو راه اكبر خدمه تقدمها لي. بطبيعه الحال انا كمسيحي بالنسبه لي اخترت الخيار ديالي، ولكن ما تنجبرش ولا تنقول الانسان راه بالضروره خاصك دير هذا. انا بالنسبه لي غير يتحرر باش يكون عنده القابليه انه يقارن وهو خارج من السجن ديال الاسلام، ويشوف كاع الامكانيات اللي محطوطه قدامه، ويشوف كاع سميتو النظرات او الورد فيوز. ما عندهاش شي ما عندهاش ايكيفالون بالدارجه.
نظره للعالم، منظور ديالو للعالم. نعم، المنظور ديالو للعالم غيلقى راه بزاف كاينين بزاف المناظر، كاين نظرات مختلفه للعالم، ويتبنى ديك الساعه هو اللي بغى. ملي كيكون حر راه عنده ديك الساعه الوشوه، ولكن اذا بقى ساجين راه ما عندوش واحد. يا صح انا تنتفق معك. انا تنسميها هذاك الولاده من جديد، ولكن ماشي ديك الولاده من جديد المسيحيه عاوتاني. ديك الولاده من جديد يعني انك تتولي انسان. الولاده من جديد المسيحيه اللي تاملتي فيها راه كانت التوراه على المتوارث. يا صح فتتولي عندك، لان ديك التخنديق تبدا تتخندق الناس. يعني انت كافر، انت عاصي، انت فاسق، انت زنديق، انت هادي، انت دمي، انت نمي. فهاد الخندقه الناس علاش ما تشوفش انت الانسان راه انسان؟ يعني احنا كلنا انسان، فتتولي انساني بطبعك من تتخرج من وانا تلاحظ هذه في الناس اللي كانوا مسلمين وتيخرجوا من الاسلام، تتولي تتحس فيهم بديك الانسانيه ديالهم، تتبان تتخرج ديك الانسانيه. لان ما كاين حتى شي سبب باش تفرق ما بين الناس. شنو هو السبب؟ تحيد داك السبب ديال التفرقه بين الناس، مشى تماما. يا شنو رايك الاخ رشيد في المحاولات؟ هذا ديما السؤال ديال $1,000,000 وتسمح للناس لان ديما تنسولوا، ولكن انا بالنسبه لي هو اهم سؤال. يعني شنو رايك في المحاولات ديال الاصلاح والتجديد اللي كاينه في الاسلام؟ واش هي رده فعل، يعني رياكسيون، ولا الناس بداو فعلا تيفهموا الخطوره ديال هذه الايديولوجيه؟ شوف، اولا الاصلاح في الاسلام شبه مستحيل الى ما قلتش راه مستحيل. وانا يلاه كتبت في تويتر اليوم، كتبت بالانجليزيه وغادي نترجمها للدارجه، كتبت Islam cannot be reformed because it was born deformed. الاسلام لا يمكن ان نصلحه، ما يمكنش اصلاحه لانه تولد هو مشوه اصلا. ماشي حيت الاصلاح هو ترجع شي حاجه للاصل ديالها، فسدات مع الوقت، ولكن الاصل ديالو مولود مشوه. فاذا رجعتيه للاصل ديالو كما درتي ليه وحده، خليتيه كما داروا الفقهاء واستفدوا منه من بعد وحده، رجعتيه للاصل ديالو وحده اخرى. دونك اما تكون سلفي، اما تكون من فقهاء السلطان بحال المشايخ اللي كاينين دابا وفقهاء الفضائيات وهذاك الشيء، يا اما ترجع تولي بحال بن لادن والظواهري وابو بكر البغدادي. تخير لك شنو بغيتي. هو كان عندي تفضل عزيز. اما علاش ولات فكره الاصلاح دابا؟ بطبيعه الحال هي رياكسيون، بطبيعه الحال رد فعل، لانه دابا الاسلام راه تياكل الدق من كاع الجهات. راه هو يلاه هنا احنا كنهضروا دابا، هي نايضه دابا في لندن، نايضه في باريس، ناضت في ميريكان كاينه، في المانيا كاينه، في كل بلاصه، كل واحد كلا الدق من الاسلام. بغينا ولا كرهنا الاسلام كيتعرض لواحد الان كنشوفوا الحقيقه ديال الاسلام كتبان لنا واضحه على ارض الواقع. ما كاينش شي دين اخر كي واحد كيخرج منه يفجر نفسه كيتفرقع وسط عباد الله. ما كاينش عمليه الدهس في اي دين اخر. ما كاينش الطعن بحال هكذا غادي وكطعن عشوائيا غير حيت هما كفار، كاينه غير في الاسلام. وغادي يبدا يقول لك شي واحد لا، والاسلام غادي ندخلوا في هذاك الجدال الدائري. الفكره انه الناس دابا كيفكروا اش غادي نديروا. شوف غير الفضائيات، شوف غير دابا البرامج ديال رمضان، مديره لك الام بي سي، مديره لك هذاك الغرابي بالسود، زعما غتدير شي عمل اعلامي باش تحيد التطرف من الشباب. سميتو هذا عمرو خالد مدير لك نبي الرحمه، عدنان ابراهيم داير لك صحوه. كلهم كاع البرامج الانتاج يدل على انه كاينه مشكله اصلا، وكاين واحد الحاجه شايفين انه اصلاح. ولكن نصلح ماذا؟ في مصر كيقول لك تجديد الخطاب الديني، ولكن راه مساكن راه ما عارفينش. راه دور دير الماكياج، دير ليه شويه المساحيق من هنا، زيد ليه شويه البودر من هنا، دير ليه شويه العكر على الخنونه براسك كما درتي ليه، راه ملي غادي يبان في الاصل ديالو راه هو هذا.
يا هو تنظن هاد حتى المسلمين، يعني الناس البسطاء العاديين تنظن حتى هما حايرين، يعني ولا عندهم ديك المساله ديال كل واحد والاسلام ديالو. يعني كل واحد ولا تيفصل وتيمشي عند الخياط تيقول لي صوب لي واحد الجلابه ديال الاسلام على حسابي وتيمشي بها. اي واحد كنناقش معاه دابا اونلاين كيبدا يقول لي ماشي هذا ماشي تفسيري انا ليا، كنقول له هذا راه هما التفاسير، شنو قال ابن كثير، شنو قال القرطبي، شنو قال الطبري، شنو اتفقوا المذاهب الاربعه، شنو قالوا الخلفاء، شنو قالوا التابعين، شنو قال محمد رسول. كيقول لي لا انا ما فهمتهاش هكا. كنقول له واش دير لك الدين خاص، علاش باغي بالضبط تبقى مرتبط بالاسلام؟ يا هذا هو المشكل. هذا انا تنسميه المسلم البوتسواني، يعني مصوب واحد الاسلام ديالو خدام به مرتاح. علاش بوتسواني بالضبط؟ يا ما عرف هي ربما حيت الدوله بعيده، ولكن كاين شي وحدين اللي فاتوا بوتسوانا، كاين شي وحدين وصلوا للطوغو. دوك اللي عيقوا صافي. راه داروا لهم اسلام الفضاء، راه ماشي غير ديال هذا سبيس اسلام اكسترا جاي بلاصه اخرى. يا انا كانت عندي واحد الدردشه مع واحد في الخاص هذه، يعني ما كانتش في العلن، كانت عندي دردشه مع واحد السيد من المعتزله، مسلم، انسان مثقف وانسان قاري، يعني انسان ما شاء الله. انا تعجبت كيفاش انه كان مقتنع مزيان، عنده واحد القناعه تامه ان الاصلاح اللي وقع في المسيحيه ديال مارتين لوثر، ان الاصلاح اللي وقع في المسيحيه ممكن نفسه يوقع في الاسلام. يعني واش مستحيل؟ واش ماشي الا درنا نفس الشيء في الاسلام غادي تولي عندنا داعش في كل مكان؟ وهو اولا ما نقدروش نامبورتيو، لان المسيحيه وورلد فيو، منظور، والاسلام منظور اخر، مختلفين من الديبار، واخا كيتشاركوا بزاف ديال القصص وبزاف ديال التشابهات، ولكن هي سطحيه. ملي كتجي تعمق لداخل وتقراها وتفصلها فلسفيا ودينيا وعقائديا وتاريخيا وداك الشيء كتلقاها مختلفه تماما. دونك ما يمكنش نقولوا احنا كما تصلح فرنسا غادي تصلح المغرب. لامبورطاسيون ديال اي اصلاح راه مستحيله. راه الناس ملي وقع الربيع العربي قال لك هذه الثوره الفرنسيه، ومستحيل الثوره الفرنسيه توقع في العالم العربي، لان هذيك مونطاليتي وهذه مونطاليتي اخرى. مستحيل تكرار هذيك الاحداث. ففكره انه كما وقع الاصلاح في المسيحيه راه غيوقع في الاسلام، هذيك واحد بحال قلتي واحد الحلم، واحد الوهم تيحاول يمنيو النفس به، اما هو راه مستحيل. لانه مارتن لوثر ما كانش عنده مشكله مع الدين، راه كان مشكله مع استخدام الدين في يد السلطه صافي. ماشي قال لهم راه تفسير الاباء كان غلط وتفسير الناس الاخرين راه كان غلط، لا قال لهم حنا غادي نرجعوا غير سولا سكريبتورا، نرجعوا غير الانجيل. ما تقول لي لا التقاليد، ما تقول لي لا تقاليد الكنيسه، ما تقول لي شي حاجه خارج النص ما غادي نقبلها. انا جيب لي النص. هو كان سلفي. بحال هكا قال لا اجتهاد مع النص، فوالا النقل قبل العقل. قال لي صافي النص اش كيقول صافي. لكن حيت شنو هو تار على هذيك القضيه ديال انه الغفران خاصك دير البيننس، هذيك سميتو تعذيب، بحال تعذيب النفس. هو انه خصك دير. وكان تاريخ الكنيسه معروف بسكوك الغفران، وانه بداو تيستغلوا هذاك الشيء. قالوا حنا نرجعوا النص اش كيقول، انه بالايمان تغفر الخطايا صافي انتهينا. اصلا كانت هذيك هي البدايه الشراره اللي بدات فكره الاصلاح عنده. لانه واحد المره كان كيقرا في رساله روميا في اللي كتبها الرسول بولس، كان كيقرا فيها وتصدم انه هذاك الشيء ماشي هو اللي كاين موجود في الواقع. فكانت هذيك هي الشراره اللي بدات ليه الفكره كلها. فاذا حنا لا طبقنا نفس الشيء على الاسلام، واخا سيدي بغينا نرجعوا للنص، والنص كيقول بدل دينه فاقتلوه، والنص كيقول النص هو المشكل. النص هو المشكل في الاسلام. احنا عندنا مشكله اصلا مع النص، ماشي مع لي زانتربريتاسيون الاخرى اللي جات متاخره زعما. والاسلام ما فيش كنيسه مسيطره، يعني كون كان الاسلام كاينه واحد الكنيسه مسيطره اللي زادت شي حوايج على الاسلام، وخاص يجي شي واحد اللي غادي يصلح لا يحيد هادشي اللي زادت الكنيسه على النص، وغادي يرجع بينا النص اللي هو زوين، كان غادي يكون ما يكونش عندنا مشكل. ولكن هادشي ما كاينش في الاسلام. الاسلام فيه نصوص وفيه مشاكل، يعني
وكاين حتى الفرق ديال مؤسس الديانه، يعني من تشوف الحياه ديال مؤسس الديانه محمد شنو دار، تتلقى بانه عاش النصوص. راه هذا هو المشكل. الناس راه ما فاهمينش اشنو اللي كيميز ديانه على ديانه. راه كاين ثلاثه الحوايج انا تنقولهم ديما، تنحاول نركز على هذه الفكره. كاين النص، ولكن النص شي واحد غيقول لي تفسير النص يختلف من شخص لشخص. واخا سيدي كندوزو للثانيه المؤسس، لان المؤسس لازم خاصو يكون عاش النص، او على الاقل دار لي واحد التفسير على ارض الواقع. نجيو للثالثه، هي المجتمع الاول، مثلا المجتمع المسيحي الاول او المجتمع المسلم الاول او المجتمع، المهم حط اي دين في هذه الخانه، المجتمع الاول. لان المجتمع الاول هو الانتربريتاسيون الاقرب للنص. كل ما ابتعدنا عن النص كل ما كانت الانتربريتاسيون ممكن تكون ماشي صحيحه مليون في المية. صحيح. ولكن المجتمع الاول راه حاول يعيش النص باقصى ما يمكن. اذا حنا نقارنوا غير بين يا داكشي علاش في الاخوان اللي تيتشكاو من الصوت وتقطيع الصوت راه خارج على الاراده ديالنا. يعني ما عندي كي ندير نقاد الصوت انا. بعض المرات يكون تقطيع عندك الاخ رشيد يعني في الصوت، ولكن يعني انت ولا لا تا انا تنسمع التقطيع، ولكن تنظن من الكونيكسيون ما عندنا كي نديرو. يعني ما كاينش كيفاش نقادوها. ف it is what it is. ولكن مفهوم يعني من تتكلم الا ضاعت شي كلمه هذه مفهوم السياق. غير بعض المرات تيكون تيمشي بحال تيجي بحال داك الروبوتيك ايفكت، ولكن تنظن بان ماشي شي مشكل كبير. بغيتي نقلب انا نحيد الكونيكسيون اللي عندي ونقلب، ولكن غتاخذ شويه الوقت. نو نكملوا بحال هكا من غير الا تخسر بزاف ديك الساعه نديروا هذه المحاوله هذه. تنظن دابا راه ممكن نتعايشوا دابا. الا عطا الله دابا في هذا نيت كنت باغي نزيد غير ديك النقطه ديال داكشي علاش الكنيسه في البدايه يعني كانت تتركز على السلطه الرسوليه. يعني لان هذاك المجتمع الاول، الناس الاولين، سواء واحد اللي خدا من رسول ولا خدا بحال التابعين عندهم، يعني عند المسيحيه واحد خدا من رسول، ديك السلطه باش تقبل تقبل واحد الكتاب ولا تقبل واحد الرساله، كان ضروري ديك السلطه الرسوليه. اذا هادو من الاولين، الا رجعتي ليهم ما غاديش يكون عندك الاشكال اللي عند المسلمين. حنا الا رجعنا للتفاسير ديال، الا رجعنا لابن عباس وابن مسعود ورجعنا للصحابه اللي عاشوا مع الرسول، اسباب النزول، وهذه غنلقاو المصايب الكحله. فاذا وعمر وابو بكر وكل هذوك غادي تلقى كلهم عاشوا بالغزو وعاشوا بالعنف، وكلهم طبقوا الاسلام وداروا واحد تفسير للنص ريجيد كما كيديروا السلفيين دابا، كما كيدير داعش. صح. دابا من عرجنا على المسيحيه شويه، تنظن بان الجحافل ديال الملاحده واللادينيين الملاعين، فتنظن انهم من هذه مده طويله وما باغيين يسمعوا منك على المسيحيه. فانا من اعلنت على اللقاء ديالنا عدد كبير ديال التعليقات كانوا مركزين على المسيحيه. فما كرهناش اخ رشيد تجاوبنا اليوم على الاسئله التي حيرت الملايين. مرحبا، انا موجود. خليني نلبس نركز على هذه، خليني نلبس الفيسته ديال محامي الشيطان ونسولك. مرحبا بك سيدي، على الرسولين. يعني دابا من تنسمعوك تتحلل المواضيع الاسلاميه، يعني ما شاء الله تحليل عقلاني، يعني قمه العقلانيه. ولكن المسيحيه علاش ما تتخدمش فيها نفس الطريقه؟ يعني واش انت ملحد مخبي؟ يعني غنطيحوا في المشكله ديال انا مسيحي مخبي وانت ملحد مخبي، غنقلبوا الادوار. واجي نبدلوا الفيستات. يعني هما تيقول لك حالهم اش تيقول لك انت ما يمكنش يعني انسان بحالك انت يخرج من خرافه ويدخل في خرافه. يعني كيفاش هذه القضيه هذه؟ فبغينا شي جواب كافي شافي. وهو اول حاجه انا ماشي ملحد مخبي، لانه اللي وقف ضد العائله ديالو وضد المجتمع ديالو وضد وسمع اللي سمع وداز في اللي قاعد داز فيه بحالي، ما غاديش يمكن نجي انا حتى القضيه الالحاد. انا لا تطور الفكر ديالي ولا الحاد غادي نجي ونقول عباد الله سمحوا لي هادشي اللي وصلني ليه عقلي انا راه ملحد، وما غاديش نخاف. انا اللي وقع لي فس من داك الشيء اللي وقع لي ما كاينش. زعما شنو غادي يوقع كاع؟ ما انا كافر على اي الاحوال.
مرتد في الحالتين. شنو اللي غيتبدل؟ غير هذاك السميه راه ملحد. فاذا فكره. وكاينين بعض الناس يقولوا لي تستغل المسيحيين. انا فين كتشوف المسيحيين زعما جالسين كيصيفطوا لي في لي تريزور، زعما انا وليت ملياردير، وليت عمرو خالد، ولا وليت ما نعرف شنو. باقي اخوكم تيضرب اتاي وتيضرب الدكه وتيضرب هذا، عايشين كاع عباد الله. وعندي الخدمه ديالي، عندي الحوايج ديالي، نقدر انا نعيش عادي بدون اي اشكاليه. فماشي هذا هو المشكل. لازم نحيدوا، لان كيبان لي شي مرات الملحدين من خلفيه اسلاميه مازال. علاش كنقول لك انا راه الاسلام اثر فينا، راه خرج لينا على بزاف ديال الحوايج. راه باقيين حتى كيفاش كنشوفوا الامور، باقيين شحال من مرات كنديروا على واحد. واخا خرجنا من الاسلام تلقى كاينه بقايا، لا راه حكا هذه، وخلونا ان بعض الظن اسم نرجعوا. صحيح عندك الحق، هذه النقطه هذه عندك فيها الحق، صحيح. غادي نكون كلير. انا ما شوف ما عنديش هذاك الشيء. انا تنخرج نقول بحال الكلام. شي نهار نقتنع بالالحاد غادي نقول لعباد الله كل شيء. ما همونيش المسلمين، عادي يهموني المسيحيين. المسيحيين ما يقتلونيش. فوالا، هذه نقطة مهمة عاوتاني. يعني علاش تتركز على الإسلام؟ المسيحية إلا سخرتي منها ولا قاعد تسخر من المسيح ما كاينش اللي غادي يقتلك. ما كاينش. ويمكن كاع يقولوا لي اجي لعنا، ويمكن ما فهمتيش واجي، لا ما تخرج وهذا، ويحضنوك وجلس معنا ونفهموك وهذاك الشيء. بالعكس ما عنديش هذا الاشكال. وعاوتاني الا كنت انا هكاك ملحد ما غاديش نسمح لولادي يوليو مسيحيين، ما غاديش نسمح مثلا مراتي، ما غاديش نسمح بزاف الناس اللي قرابين مني غادي يوليو مسيحيين. وعلاش غادي نخرج على ملايين الناس يوليو مسيحيين او الاف، خليني ما نكزاجيريش، الالاف الناس اللي تيوليو دابا مسيحيين بسبب البرنامج ديالي. علاش نقول لهم انا ملحد؟ ما تبعوا حتى شي حاجه سيدي. دونك هذا النقطه الاولى نحيدوها. هذه النقطة الأولى، هذه دابا بينتي لي انت مسيحي. دابا النقطة الثانية، انا مسيحي وما غاديش نحشم، ونهار نولي ملحد ما غاديش نحشم، غادي نقولها. دونك في كلتا الحالتين انا ما حشماش انني مسيحي، ولا وليت ملحد انا ما حشمانش نقول انا ملحد. جميل. اوكي. الحاجه الثانيه، انتقلت من خرافه لخرافه. اولا خاص الملحد يحدد الموقف ديالو. ملي نبداو نناقشوا، انا كنتمنى الملحدين ديالنا المغاربه نتجهوا الالحاد بعقلانيه وبفكر. واش حنا، انا كنتكلم دابا حنا وكاني كنتكلم مع الملحدين، واش حنا ضد الخرافه او ضد استخدام الخرافه؟ هذا اول حاجه، اول سؤال خصو يطرحه الملحد. مثلا حنا عندنا كاينين شي خرافات في الغرب، مثلا خليني نقول ماشي حتى في المغرب. كاينه خرافه ديال سانتا كلوز. نعم. بابا نوال خرافه، ياك تفق معايا؟ نقدروا نسلموها نديروا بابا جبريل. لا انا نقول زعما انا باغي نمشي معاك في نفس التفكير، بما انك كتمثل واحد الشريحه من الملحدين. صحيح. الا علمت انا ولدي من خلال هذه الخرافه انه مزيان تعطي الناس، مزيان غيجي واحد الوقت، مزيان تمشي وتعطي لي كادو بانه هذا سانتا كلوز، هذه الشخصيه الخرافيه راه محب وراه تيعاون الناس وراه ما عنده حتى شي انتيري، راه كيجيب لي كادو في الليل وتيحطهم لعباد الله وتيبغي كاع الناس والدري فرحان. واش عندك مشكل مع هذيك القضيه؟ نو، ما عندكش مشكل. ولكن الا قلت له هاد سانتا كلوز راه قال لك الا ما هزيتيش موس وتمشي وتذبح صاحبك ولا حيت ماشي بحالك وحيت هو، ديك الساعه عندي مشكل. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ هي ربما الانسان اللي ملحد، ولا يعني انت تتوجه كلامك اللي ملحد، ربما الملحد يقول لك انا جمله وتفصيلا عندي مشكل مع الخرافه، ولكن هي لي بريوريتي تنظن. شنو هي الخرافه؟
يعني اشياء اللي تعتقد الملحد انها ما عندهاش دليل، يعني اشياء مثلا المسائل اللي كاينه في الاديان. ربما انت تتكلم على المساله ديال البريوريتي، يعني يقدر الواحد مثلا انا ماشي بريوريتي ديالي انني نحارب الخرافه ديال سانتا كلوس، هذا ماشي بريوريتي عندي انا، لان ما تتاثرش في الانسانيه شي تاثير. ربما يكون عندي اعتراض انك تعلم الطفل شي حاجه اللي ما عليهاش دليل، لان هذه ماشي التربيه، ربما احسن ان يكون كل شيء معتمد على دليل. ولكن سانتا كلوس ما غاديش يكري كاميو ويطحن الناس، فهنا هذه المساله هذه ربما هي اللي قصدتي. لا هذه وحده من الحوايج، انه في لي بريوريتي في الاولويات صحيح، هذا واحده من الحوايج اللي قصد. ولكن خصنا نعرفوا شنو هي الخرافه، شنو بالنسبه لك الخرافه. ما حنا كنتعاملوا دائما بالقصص، وشحال من قصه ممكن ما نعرفوش واش صحيحه ولا غلطه، ما عندنا حتى شي دليل عليها. وتنقراو افلام عباره كنشوفوا افلام عباره عن قصص، وتنقراو روايات عباره عن قصص، وعباره الا بغيتي تصنفها هي ما عندها حتى شي اساس واقعي. ومع ذلك تنتعلموا منها حوايج زوينه. علاش باغيين نحيدوا حنا اي قصه فيها فكره ان الله خلاق، ولا ان الله كاين، ولا ان الله موجود، على اساس انها خرافه؟ انا بالنسبه لي كملحد، انت خاصك تقلب على ما يؤذيك وما لا يؤذيك. اما انا نامن ان هذا الكون خالقه اله ولا ما خالقوش اله، هذاك شغلي انا. وانت قلتي من خرافه لخرافه، واش انا كنأذيك بالخرافه ديالي؟ هذا هو. انا كنشوف علاش الناس باغيين ينتقدوا الايمان ديالي وهو ما كيأذيهمش. واخا سيدي هذه خرافه، ولكن هذه الخرافه ديالي كتعلمني نبغيك، تتعلمني نبغي حتى الاعداء ديالي، تتعلمني نبذل نفسي من اجلك، نضحي من اجلك، نعاونك، ندعم معاك. عندك مشكل مع هذا الشيء؟ نو انا شخصيا ما عنديش مشكل. هو يعني انا تنقول هذه الهضره هذه يعني نفس المثال ربما في الجانب الاسلامي، وانا هذه الهضره قلتها شحال من مره، هي مساله انا ما تيصدعنيش المسلم اللي تيامن بالبراق. امن بحمار تيطير، انا ما غاديش تاثر ليا بحياتي حمار تيطير، ولكن غادي تاثر في حياتي الا قلتي انا كافر، واذا أنا بما انني كافر انا مرتد، وكاينه واحد الاحكام فقهيه اللي تقدر تعرض لحياتي انا، هنا عندي مشكل. نعم. ربما يكون عندي كذلك مشكل انك تتعلم اولادك البراق حمار تيطير، ولكن هذا ماشي مشكل بالدرجه ديال ان من يتصدى منكم عن دينه فاقتلوه، ولكن غير ديك تتبقى غير مساله. تتعرف انت الانسان الملحد تيامن بالدليل، خص يكون دليل. هذه غير هو. انا متفق معك في النقطه ديال واش هذا الشيء اللي انا تنامن به غيأذيك انت. حنا خصنا نركزوا على المسائل فعلا اللي تتآذي الانسانيه، اللي فيها خطر على الانسانيه. اش من سميت بغيني نعيط، حيت كان شي مرات نقول لك خويا فلان، هشام. خويا هشام. نعم خويا هشام، خصنا نعرفوا شي حوايج. انا تيبان لي اللي خارج من الاسلام، الملحدين اللي خارجين من الاسلام خارجين بحال قلتي كافرين على الاديان بصفه عامه، والاديان غير متساويه. نعم الاديان غير متساويه. احنا ماشي ضد، خصنا نكونوا عارفين الاديان اش كتعلم. فكرة المسيحية ماشي هي فكرة الإسلام. فكرة المسيحية كتنطلق من منطلقات أساسية. أول هذه المنطلقات أنه القيمة في الإنسان، أن الله، لا قريتي سفر التكوين، نعم، أن الله خلق الإنسان على صورته. أنت غادي تقول لي هذاك خلق راه مجرد خرافة، ماشي مشكل، اترك خلق شوية، خليها في الجنب. ولكن فكرة أن القيمة العليا معطية للإنسان راه غادي تتفق معايا عليها. الناس تيركزوا مثلا، نجيو لسفر التكوين اللي هو واحد غادي يقول لي وانت كتنتقد قصه الخلق في القران، ما تنتقدش قصه الخلق في المسيحيه مثلا. نعم. هذه 7 ايام، وانه خلق، وانه كاين اله ودار هذاك الشيء. وراه هنا فين كتجي مساله الانتربريتاسيون، لانه القصص ديال الكتاب المقدس راه ماشي وحي منزل بالمفهوم القراني. هذه مهمة. نعم، هذا في الفهم ديال الناس، يعني المسلمين للمسيحية. نعم، أو غير المسلمين. الملحد كيجي من خلفية إسلامية، جايب معاه مفهومه كما هو في الإسلام، وبغى يدير واحد البروجيكسيون، واحد الإسقاط على المفاهيم المسيحية. راه ما كايناش بحال هكذا. راه كاينين الناس من البداية ديال المسيحية فهموا النص أنه رمزي مثلا. نعم. اش غادي تقول لي؟ يقول لك هذاك الشيء كله راه ماشي هو واش وقع حرفيا، راه هذاك الشيء كله اشنو القصد من القصه، علاش تحكات، اشنو كان الهدف ديال الكاتب.
تنمشيو بالهدف الى الهدف باش يعلمني انه الانسان عنده قيمه، ما عندناش مشكل. انا قريت 100 عام من العزله ديال غابرييل غارسيا ماركيز، تاثرت يمكن شي سيمانه وانا ما قادرش حتى ناكل، واش فهمتي؟ وانا عارف كاع داك الشيء راه من نسج الخيال ديالو، ولكن لي ميساج اللي بغى يوصل اثروا فيا. دونك حنا واش كنجيو نعترضوا على القصه ولا اشنو الميساج اللي بغات توظيف القصه؟ راه كيلعب دور مهم في الحياه ديالنا. كنالفوا قصه حديد دم الحرامي، قصه هينه، قصه هذاك الشيء كاع كنوظفوهم في الحياه ديالنا. علاش؟ باش نكريو راه جزء من القيم الاجتماعيه ديالنا، كتربي فينا العديد من القيم. انا ما تنقولش لولدي مثلا وراه سيونتيفيكمون راه هكا تخلق العالم، لان الكاتب ماشي القصد ديالو انه يعلم السيونس. نعم. كنقول للولد ديالي سير قرا السيونس. هاد القصه تكتبات باش تعلمك حقائق روحيه، ماشي باش تعلمك السيونس. دونك هنا لا ديفيرونس. اما المسلم راه جايب واحد الحرفيه، راه كيقول لك هاكا نزلات، هاكا قالها الله، هاكا كاينه. ويا ريتكم كانوا المسيحيين كلهم بحالك. لا راه تيار كبير، راه ماشي دابا راه الناس تيشوفوا غير الحرفيين. يا خاصك نعم، تدخل في الانجيليين. وتقرا الاباء اش قالوا، تقرا هذا، راه غادي تلقى واحد التيار كبير. والان راه يغزو الغرب تقريبا. نعم الا جينا نشوفوا نعم بالنسبه اذا راه الاغلبيه صحيح. هو باش يعني كما تيقولوا ذوب علينا وجيو علينا، هي فعلا. وانا تنقولها، وانا مع الفرقه الاخرى ديال حطب جهنم، تنقول بان يعني تتحس بعض المرات ان الملحد من خلفيه اسلاميه، ماشي من خلفيه مسيحيه، من خلفيه اسلاميه، انه باقى فيه ديك الرواسب ديال النظره الاسلاميه للمسيحيه تتبقى فيه. تمام. لانه مازال تيشوف المسيحيه بنظارات اسلاميه. هذه تتوقع لي انا ملي تنتكلم على المسيحيات، صافي ديريكت انت مسيحي، انت هادي يعني. وهذه القضيه هذه بدون شعور، يعني ما تتحش بها، لان الاغلبيه خرجوا من الاسلام بلا ما يديروا دراسه في المسيحيه ولا في الاديان الاخرى. يعني انت الاسلام ما عجبكش هذه تتخرج. انا نهضر على واحد القصه كدير عليها واحد مسلسل في رمضان دابا ديال اهل الكهف. نعم. قصه اهل الكهف ما موجوداش في الكتاب المقدس، كايناش، ولكن راها بدات في العالم المسيحي، تكتبات نعم. في العالم نعم. المسيحي، خصوصا عند السريان. ياك متفق صحيح معي؟ صحيح. يا كانت العبره، كانت قصه اي واش اللي كتبها متيق فعلا انهم ماتوا 300 لا بطبيعه الحال ما متيقش. ولكن علاش كتبها باش الناس يصبروا، والناس انه راه تستناو، راه فتره الاضطهاد غادي تفوت، وبحال غتفتح عينك واحد النهار وغتلقى داك الشيء مشى. نعم. دونك الا عرفتي الهدف ديال الكاتب، حنا كنتخيلوا ان الكتاب كانوا مكلخين، راه كانوا سمارت، راه كانوا ناس اذكياء، واش فهمتي؟ راه كانوا ناس اذكياء، راه تيكتبوا قصص بحال قضيه كليله ودمنه. واش ملي كتقراها كتقول فعلا راه الحيوانات تكلموا؟ لا، تاخذ العبره. صحيح، ما كتقولش كتاخذ العبره. علاش كنبقاو حنا ديما تركزوا؟ مثلا بزاف الناس تيقول لك على القصص ديال الكتاب المقدس. خليني نقول مثلا انا ممكن ناخذ لك شحال من قصه من وراء قصه. واش الهدف هو تعلمنا حقيقه علميه ولا تعلمنا عبره روحيه؟ الا فهمنا هذا الفرق ما بين الاثنين راه انتهى. انا ما عنديش اشكال في المسيحي، لانه كنعتبر الهدف هو الاهم في القصه. اشنو انا ملي كنقرا شي قصه كنقول اش بغات توصل لينا؟ قصه ايوب مثلا، قصه ايوب اللي قريتي دابا كاين ديبيت في بين الناس، ولكن اغلب الثيولوجيين اللاهوتيين تيقول لك هذه اسطوره. نعم. انا قريت على اساس انها اسطوره. نعم. اغلب الثيولوجيين غادي تمشي عند الحرفيين، التيار الحرفي في المسيحيه غيقول لك لا، وقعات، كان واحد فعلا سميتو ايوب وهكاك وقعات الا فهمنا شنو المغزى من القصه هو تعليم الصبر. الا فهمتي ان الكاتب قصد الصبر راه ما بقاش ديك الساعه السؤال واش وقعات ولا ما وقعات irrelevant، ما عندوش واحد الاهميه.
ما عندوش اهميه اطلاقا، لانه شنو الهدف اش بغى يوصل لك الكاتب؟ انك تصبر، ان اللي صبر كي بحال قلتي يربح في الاخر. الا صبرتي تتربح في الاخر. انا ما عنديش مشكل مع ديك القيمه، الا شي واحد جاي يعلمني انه اللي صبر يربح في الاخر ما عنديش مشكل مع هذيك القيمه. ولكن الا جينا للاسلام، خلينا نمشي معاك دابا للاسلام. نعطيك واحد القصه ديال موسى. قصه موسى بالنسبه لك خرافيه، صحيح ولا لا؟ نعم. شوف التوظيف ديالها في الكتاب المقدس وشوف التوظيف ديالها في الاسلام، والا قريتيها سطحيا غادي يبان لك راه خرافه. ولكن الا قريتيها من وجهه نظر الهدف غيبان لك هنا عندها سونس، هنا عندها سونس، ولكن هذا السونس غنقبلو وهذا السونس ما غاديش نقبلو. في محمد وظف قصه موسى، وظفها انه صراع ما بين موسى وفرعون على الوحدانيه. وإلا ما خضعش الوحدانيه ربي يغرقه وما نعرف شنو دار ليه وهذيك القصه كلها. في الكتاب المقدس ماشي صراع على الوحدانيه، عمر موسى ما جبد ليه قال ليه تعبد ولا ما تعبدش، شغلك هذاك. كتلقى اطلق شعبي، خروج بني اسرائيل. نعم. اذا فكره انه تحرير الناس من الطغيان انتهى، هذا هو الصراع. شوف هنا محمد كيفاش وظف القصه، وشوف هنا توظيف الكاتب للقصه. انا بالنسبه لي هذه قيمه عليا. الاخرى ان نرغم واحد يامن بحالي، انا ما نقبلهاش. اذا انا نرفض الخرافه هنا ونقبلها هنا. يا ماشي بالضروره تقبلها، يعني تقبلها كانها تكتبات من اجل العبره. نعم، يعني انها فيها راه irrelevant. انا قلت لك irrelevant انه وقعات ولا ما وقعات، لان انا متشبت بالخلاصه. نعم. وهي شوف تل المسيحيه كلها راه اثرت واحد تاثير كبير على اوروبا، اللي يعني اثرت في الادب، اثرت في الفن، اثرت. هذا الشيء ما يمكنش تحيده، ما يمكنش تجي وتحيده وتقول المسيحيه صافي سالت ما عندنا ما نديروا بها. هذا راه واحد الارث اللي بقى، اللي اثر، وخاص الواحد يتعامل معاه لان راه اثر مع واحد المؤثر كبير. شوف اخويا، المسيحيه ماشي تنقول هي بحال كما كيديروا اصحاب الاعجاز راه ولدات لينا كل شيء، ولكن راه اثرت بزاف ديال الحوايج، وحنا واخدين غير النظره السلبيه اللي طعنا بها العالم الاسلامي. عمرنا ما مشينا قرينا. انا قريت، خديت لا ليسونس ديالي في مقارنه الاديان، جيت خديت الكتوبه وانا دمرت ودرت وما نعرف، بغيت نعرف لي سورس تاعها. هذا الشيء من بعد ما وليت مسيحي، لانه ديك الساعه ما بقاتش مساله ايمان صافي، ولات مساله اخرى انني نرى في هذا التاريخ كله شنو كان فيه. مثلا الموسيقى، المسيحيه اثرت في الموسيقى، الاسلام ما يقدرش ياثر في الموسيقى، لان الموسيقى اصلا البديه ديالو جافه من الموسيقى. الترانيم جزء من العباده المسيحيه، خصك ترنم. لي نوت داروا في الكنيسه، لي نوت. والكنيسه كانت هي باخ تعلم الموسيقى وكان موسيقى في الكنيسه. الكنيسه كانت هي الموظف الاول، يعني كانت هي كل شيء كان خدام مع الكنيسه. وحنا علاش ما عندناش موسيقيين كبار في الاسلام؟ غيبدا يقول لي الزرياب ولا ما الزرياب راه كان بالنسبه لكم فاسق، هذاك راه خصو يتقتل. مزيان هذه النقطه اللي ذكرتي ديال وهي عندها علاقه مع اللي تيشوف المسيحيه، واخا هو خرج طبعا من الاديان لا ديني ولا ملحد، وتيشوف المسيحيه بنظارات اسلاميه. يعني بحال اللي تيردد داك الشيء اللي تيقولوا المسلمين. طبعا المسلمين ما طالعوش على المسيحيه، ما حتى واحد فيهم ما دار الا يعني نادرا ان شي واحد فعلا مشى دراس وبحث وشاف. يعني حتى داك الشيء اللي تيهضروا عليه مثلا تيتكلم لك على الثالوث ولا تيحس براسو بحال اللي راه جاب لك شي حاجه جديده، يعني حتى واحد ما كان فاهمها. هو اللي لقاها يعني فمن تجي تشوف كتابات ديال اباء الكنيسه وتشوف الناس القدام الفلاسفه المسيحيين تلقاهم هضروا عليها، يعني كتب وكتب يعني كانت معروفه وهضروا عليها وبكل اريحيه. ف فكره كاينه افكار كثيره في المسيحيه اللي مفهوم السطحي الاسلامي. مفهوم السطحي الاسلامي جاب لنا غير الدمار. افكار المسيحيه عندها عمق، وكاينين فلاسفه عبر العصور اللي عطوها عمق. وحتى المسيح الا قريتي الهضره ديالو راه كان كيوظف الكلام شي مرات كيعطيه دوبل سونس.
كيبدا يقول للناس الهضره اللي كيضربهم يضرب رجال الدين، كيضربهم بالهضره ماشي كيعطيهم. انا شخصيا نقول لك علاش انا وليت مسيحي. انا تعلقت بشخص المسيح ملي قريته، ملي قريت الانجيل وما قريتش بتاع القصه القرانيه. عجبني هذاك السيد، عجبني. اي اكيد ان الشخصيه ديالو جذابه، يعني الواحد اللي طبعا الا ما كنتيش متاثر بزاف بالنطارات الاسلاميه، الشخصيه ديال المسيح واحد الشخصيه اللي تجذب. ترك عليك، خلي عليك مساله المعجزات، لانه دابا ما نتفقوش على مساله المعجزات. مثلا ما نتفقوش على مساله انه كان ديفاين الهي ولا ما كانش الهي. ترك هذاك الشيء كله حطه على جنب. ولكن لا حطيتي بالمقاييس ديال العصر ديالو في هذاك الوقت، راه كان ريفولوسيون، راه كان ثوري. بالنسبه لوقته نعم. بالنسبه لوقته ملي كيقول لك حتى بالنسبه للوقت ديالنا كاينين شي حوايج، مثلا الجولدن رول. كاين واحد الحاجه كنسميوها الجولدن رول قدم ربما من المسيح، لا كاينين شي ناس كيرجعوا للبوذيه. نعم. ولكن ما تيهمش انه هو اللي عطاه العالميه. طبعا المسيحيه فهمتي؟ ما تيهمش. انا لا خديت شي مقوله دابا وما سمعت حتى شي واحد. كان شي واحد كيبوستي عنده بلوغ فيه 2 الفيورز ولا 3 الفيورز، وشديت انا وعندي برنامج مثلا كيشوفوا الملايين وجيت قلتها، حين ديك الساعه ما كاينش هذيك القضيه ديال الكوطاس انه يكوطي شي واحد ويعطيه لا ريفيرونس، ما كانتش. فهمت. والا جيت انا استخدمت نفس الرول وخليته عالمي وتبنيته، راه انا كناخذ شويه الكريديت ولا لا؟ لا صح في هذه المساله نعم. وهي الجولدن رول واحد القاعده اللي زوينه، يعني ما فيهاش شي حاجه خايبه طبعا. كما تريدون ان يفعل الناس بكم افعلوا هكذا انتم ايضا بهم. الجولدن رول. دونك هذه راه اساس القوانين في العالم. راه ما يمكنش دابا بغيتي القوانين اللي كتحترم الانسان كيفما كان هذا الانسان، هذا راه هو الاساس ديالها. نرجعوا شويه المساله ديالك انت والمغرب شويه، يعني واخا غير على الهامش. يعني انت كمسيحي اكيد ان عندك واحد الواجب ايماني اللي هو انك تكرز بالانجيل، ودرتي مجهودات كبيره في هذه القضيه هذه، يعني عن طريق البرامج اللي درتي والظهور ديالك في الاعلامي الكبير. يعني باغي توصل هذا الشيء للناس، ومن بين هاد الناس هادو المغاربه طبعا. يعني هذه مهمه بالنسبه لك كمغربي. واش في نظرك المسيحيه كدين افضل للمغاربه من الاسلام؟ من ناحيه نظريه نعم، يعني نظريا نعم، لانه تيبان لي افضل. كيفاش غادي تطبق على ارض الواقع وكيفاش غيتبناوها المغاربه ما مساله اخرى. الا كان فهمناها حقيقه وخديناها كما هي من النصوص وتامبليمنتات مزيان، بالنسبه لي غادي تكون افضل بكثير من الاسلام. انا قلت لك ان الاديان ما تتساواش. ونعطيك واحد المثال. مثال وانا كنت باغي نذكره في السؤال اللي من قبل، ولكن مزيان يوافق هذا السؤال حتى هو. فكره التجسد. لا هضرتي مع شي ملحد يقول لك هذه خرافه ان الله يولي، وحتى المسلم غادي يقول لك ان الله يولي في صفه انسان ويتولد من واحد. وعزيز عليهم ديك القضيه ديال الطواليت، عزيز خاصهم يدخلوها، مع العلم انه ما كاينه حتى فقره في الانجيل كتقول انه المسيح مشى للطواليت ولا مره ذكرت. ولكن خاصهم يقولوها باش يدير لك واحد الاحراج، زعما يحط لك واحد الاحراج، لان الطواليت بالنسبه لي محرجه. وهي جايه من القران شويه، لان المسيح ابن مريم الا النبي قد خلت من قبله الرسل وامه صديقه كان ياكلان الطعام. طبيعي الحال راه تقول الفكر البدوي الصحراوي، زعما راه هذاك بالنسبه لهم مقياس الالوهيه. واش كتدخل الحمام ولا لا؟ فوالا هذا هو المقياس ديال الالوهيه. فكرة المسيحية راه أرقى من ذلك بكثير. فكرة الإسلام علاش قلت لك أنا راه منظورين مختلفين. المسيحية تنطلق من أنه الإنسان راه عنده قيمة عليا. اش قال المسيح من بين الأقوال ديالو جميلة؟ قال لك أن ابن الإنسان، هو كان شي مرات ملي تيرفيري راسو تيقول ابن الإنسان، قال لك أن ابن الإنسان لم يأتي ليخدم. أنا ما جيتش باش نتخدم، ما لي يخدم، أنا جاي لأخدم. نعم. I came to serve. عرفتي دابا في الكنائس راه تيسميو شي هذا تيقول لك servant.
وي خادم، قديمه هذه، خادم الكنيسه تكون خادم. انا خادم، راه من تما جات انه اللي في الليدرشيب راه خاصو يكون خدام، ماشي تيبوصي من الفوق، جا جالس باغي يسيرهم من الفوق، خاصو يكون تيسيرفي لا في الكوميونيتي لا في هذا. فكره الالوهيه، شوف المسيح شنو دار، نزل الالوهيه لخدمه الانسان، والاسلام راه طلع الالوهيه لاستعباد الانسان. هذا راه فكره فلسفيه ثوريه. واش واحد تيقول لك ان الله جا باش يخدم الانسان، باش يعاون الانسان، باش يساعد الانسان، باش يضحي من اجل الانسان، ماشي العكس، باش يستعبد الانسان، باش يطغى على الانسان، باش يخليه ما عنده حتى شي دور غير يعبد هذا الاله. راه فكره جميله، اشنو المشكل فيها؟ سواء اتفقتي معايا انه وقعت ولا ما وقعتش، هذاك الشيء خليه على جنب، غادي نختلفوا فيه ديما، لان بالنسبه لي ايمان، وملي تنقول ايمان راه ما عنديش دليل، راه تنعترف ضمنيا ان ما عنديش دليل. نعم اكيد، الا لان الايمان راه ايمان، سينو يولي معرفه، الا عندك دليل عليه يولي علم ومعرفه. ايمان، نعم. عندي فيت، عندي اي بليف، راه ما عنديش شيء غير مجرد انه المؤمن كيقول لك انا اؤمن، راه صافي، هذيك الساعه استسلم، قال لك انا ما عنديش شي دليل ملموس بالحواس الخمس او بالمنطق اللوجيك. ولكن هذا الشيء اللي قلت يا اخي رشيد وصديقي رشيد طبعا، يعني هي اشياء اللي نظريه كما قلتي هذا الشيء نظري. يعني مزيان لو المغاربه في نظرك انت طبعا انهم يكونوا مسيحيين على انهم يكونوا مسلمين، ولكن تطبيقيا كي غادي يكون هذا الشيء هذا؟ تطبيقيا ما تنعرفش انا خاصك تطرح الفكره، الناس خاصهم يتبنوا الفكره. انا تنخاف لانه شعوبنا تعودت على التمظهور، انا تنخاف ان الدين يولي غير مظهر عاوتاني، ما يبقاش عنده ذاك التاثير اللي كيغير. لانه لو ولينا غير مسيحيين اسميين، هزين غير سميت انا مسيحي وعاوتاني ما تنطبق والو، راه شي حاجه ما درنا، راه رجعنا لزيرو. ولكن اذا كان واحد فعلا واحد تبني لهذيك الاقوال وتفعيلها على الواقع، راه غادي يكون ديك الساعه واحد النتيجه كبيره. الا سمعتي مثلا احبوا اعداءكم اللي بديتي بها واخا بطريقه سخيره، ولكن احبوا اعداءكم باركوا لاعنيكم، هذا شيء ما موجودش في المجتمع للاسف. واش عندنا الناس حاضيه راسها من عباد الله. عندنا فكره السحور، ان واحد ساحر ليا، واحد غيضربني بالعين، شي حاضي من شي. عندنا ديك القضيه ديال الحظيه، عندنا وكلها جايه من الاسلام على فكره، لان العين حق. طبعا. نعم. بالنسبه للمسيحيين المغاربه، انت عندك ربما اطلاع اكثر على المساله علينا حنا، يعني واحد مسيحي مغربي عايش في المغرب، يعني ما باه برلماني، ما باه وزير، ما انسان عادي مسيحي وكاينين. يعني شنو هي اكبر المشاكل اللي تتواجهوا في المغرب كمسيحي؟ هو الضغط الاجتماعي، يعني تتلقى بزاف مساكن عندهم ضغط من الاسره، او ضغط في الاسره والخدمه، او فيهم كلهم المجتمع اللي مخبي، تيحاول ما امكن ما يعرفوش الجيران، ما يعرفوش الناس في الخدمه، ما يعرفوش اللي تيعرف غادي تنوضوا المشاكل. كاين الى حد قريب الحمد لله هذا العام اللي شويه خف عليهم الضغط ديال المخزن، ولكن كان حتى الضغط ديال المخزن كيديروا لهم كاع الاساليب اللي كيدوزوا منها كاع المغاربه. غير هو المسيحيين عندهم اكثر. مثلا تمشي تاخذ غير ورقه، وشحال من واحد كنت كنعرفهم بلوكي لي الباسبور ديالو، كيقول لي عندك شي حاجه راه واحد في الداخليه، راه واحد في الرباط، شنو هي ديك الحاجه؟ حاطين لي مسيحي بطبيعه الحال، كيبقى مبلوكي لي. وكاين شي مرات يشد غير شهاده السكنه كيسخسخوا المخدر، شي مرات سميتو اي حاجه حتى في الزواج، في الزواج مثلا تمشي الا بغيتي تتزوج خاصك تتزوج بطريقه اسلاميه. لا ما نهضروا، اولا كيتكتب لك في العقد ديالك غصبا عنك، يعني كان على الاقل حتى الوقت اللي تزوجت فيه انا تكتبوا لك على سنه الله ورسوله. ما عرفتش دابا اش كيكتبوا لهم، ولكن كانت كتكتب هكذا. ولا تيكتب لك الفوق، عرفتي اللي مكتوبه بخط اليد نكاح. حتى انا ما باغيش انا الزواج ديالي هذيك الهضره كاع، واش فهمتي؟ حاطين جابرينك شي حوايج مثلا بنت مسيحيه باغا تتزوج واحد مسيحي مصري، ممنوع، لانه كاع البنات المغربيات راه بالنسبه لهم راه مسلمات، بزز منها.
بزز منها، بغات ولا كرهات خصها تجيبو المحكمه ويشهد ويسلم، عاد يقدر تزوجوا. وشي وحدين للاسف استسلموا وداروا هذه القضيه، جابتو يقول دوك جوج كلمات غير باش يدوزوا الزواج. صح. فهمت؟ حيت ماشي كلهم عندهم هذيك العزيمه ومستعدين يناضلوها، كاين اللي باغي حياته تزين ما يبقاش واقف عند نقطه. كاين شحال من واحد كيدير هذاك الشيء. دونك تخيل انت بنت مغربيه ما عندهاش الحق تجوز لا فرنساوي لا الامريكاني لا صبليوني لا اي حاجه الا كان مسيحي، وبحالها مع العلم انه البنات المسيحيات باش يلقاو مغاربه مسيحيين بحالهم راه بحال كتقلب في برا وسط التبن، راه صعيب. الا ديجا بالنسبه للمغربيات صعيب دابا الزواج، فكان بالاحرى الا واحد بدلات الدين ديالها. ربما عند الملاحده افضل، ربما هذه القضيه هذه. الملاحده كثر. ولكن حتى الملاحده الا تلاقيتي مع شي امراه ما كتتفقش مع المبادئ ديالك راه كيولي مشكل. على الاقل شي وحده معاك في نفس النيفو. صحيح. اخي رشيد، انا عارف بان راه داير واحد الصور على واحد السيل جارف ديال الاسئله، فإلا سمحتي لينا نطلقوا لهم العنان. طلق خلي الناس فباش الناس يسولوا. كاين اللي غادي يسول مباشره يعني في المايك الا ما عندك شي مانع. الاخوان يعني الاسئله تكون يعني بين قوسين مؤدبه، الله يجازيكم بخير. والناس اللي باغا تسول في التكست تسول في التكست. انا قشرتي واسعه الى حد ما. نعم، ورا هذاك حدين ما اللي ما بغيناش نفوتوه. لا غيكون احترام. ممكن تسول استاذ سنوستيك؟ وي تفضلي اختي انت. دائما في الاحترام. اولا مرحبا بالاخ الاخ رشيد، تحياتي له. دابا سمعت كتسمعني بعدا الاخ رشيد؟ كنسمعك مزيان. تيسمعك. اوكي، ملي كتسمعني مزيان انا سمعتك كيفاش تكلمتي على المسيحيه بانها مساله ايمان وخصكم تشوفوا السياق والخرافه اللي فيها راه فيها حكمه والى اخره. انا اجد بان المسيحيه اخذت حصه الاسد في الخرافه. انا استغرب هذا العقل الذي ينتقد ايمان المسلمين وفي المسيحيه يغيب هذا العقل. هذا اولا. انت تقول نحن في المغرب عندنا مسلمين معتدلين. ما شأننا نحن عندما تريد ان تقول بان الاسلام فيه اشياء هو يجهلها ولا يعرفها، سوى انه يحب ان يتعايش. انت تقول له يتصل بك متصل عبر القناه ويقول لك بفضلك يا رشيد لقد خرجت من الاسلام، وتقول له تعال نصلي من اجلك. هل قبلك المسيح؟ أقول لك يا أخي رشيد، أنت الآن تكلمني عن مسألة العهد القديم وبين كتابك الذي أنت تؤمن به كتاب المقدس مليء بالدماء. أقول لك وأختصر سؤالي، أما أنا أرفع وأطالبك بمناظرة. أنا أطالبك أنت في مناظرة لأنك تؤمن بالمسيحية وأنا إنسانة لا دينية، أنا لست مسلمة. إذا كتابك مليء بالخرافات ومليء بالدماء في العهد القديم. سؤالي الأخير لحظة. وراه حيت كاينين الناس بزاف باغيين يسولوا اختي، انت راه ما سولتيش. سأطرح. انا لست في قناتك، انا في غرفة مغاربة علمانيون، ولكن راه هو مسير الحوار. عن الاتصال. سؤالي اقول لك يا اخي، اسمعني يا اخي رشيد، اقول لك الا يمكن ان تقول المسلمين كيقولوا علاش الاله كيمشي للمرحاض؟ اذا الهك كان في العهد القديم مجرما واصبح في العهد الجديد شنو هو السؤال اختي؟ وعاد في الاسلام مجرم. اذا انه اله حقيقي عند المسلمين. لك المايك ولك الجواب. وهذا الشيء اللي ما بغيناش هو يتحول اللقاء. رخفي النفس اختي، كنتي متعصبه وهذا كتهضري ونفس واخا لا دينيه بنكهه اسلاميه. بقات تقولي لينا داك الدعوات ديال الجمعه في شويه. حاولت نصيغ اسئله من خلال المداخله ديالها. مساله انا اغيب العقل على الخرافه، راه اولا خصنا نعرفوا شنو هي الخرافه.
راه تعريف الخرافه راه غادي يحل بزاف ديال الحوايج. كتقولي دابا تنعمو خرافه، راه الديفينيسيون ديال الميث خصنا نعرفوه شنو هو ميث، شنو هي. عرفيه ليا ديك الساعه باش نبداو نعبروا بناء على المقياس ديالك. وهذا راه موضوع ما غاديش تكفينا ليه حتى ساعتين باش نعرفوا الميت وكيفاش نصنفوهم، وشنو اللي ممكن يتصنف انه مضر وشنو اللي ممكن يتصنف انه صالح. انا بالنسبه لي اؤمن انه هناك خالق، بالنسبه لك انت ميت هذاك شغلك. انا غير واش كتضرك هذيك فكره وجود خالق، واش كتضرك على المستوى الواقع، ما فين غنختلفوا. اما تدخل لي انا باش كنامن، راه ماشي شغل شي حد انا باش كنامن. انا كاينين الناس كيامنوا بانه مثلا كاين شي حاسه سادسه. المسلمين باش كيامنوا، ما تدخلش في المسلمين باش اختي هند، كيامنوا. لو الا تكرمتي الاخت هند صافي، يعني سولتي صافي، لان انا هو اللي تنحاور الاخ رشيد، ونورمالمون عطيتك غير يعني من عندي انا اعطيتك المايك كهديه باش تسولي في المايك. كان سينو تناخذ الاسئله ديما من التكست، فما تندمينيش رجاء. صافي سولتي السؤال ديالك، راه الاخ تيجاوب، راه ماشي في قفص الاتهام. الاخ رشيد بغى يجاوب كاع، ما بغاش يجاوب شغلو هذاك. حنا هذه جلسه حبيه، هذه بحال مريحين في القهوه نتجاذب اطراف الحديث، راه ماشي مناظره، راه ماشي حرب. انا غادي اختي راه ماشي حنا جايين نضاربوا ولا هذاك الشيء. انا بالنسبه للسؤال الاخر اللي قلتي على المغاربه، انا عارف انه بزاف المغاربه راهم معتدلين، ولكن انا راه ما تناقشش المغاربه، انا راه تناقش النص. شنو راه المغاربه اللي معتدلين بحال الوالده ديالي والوالدين ديالك والوالدين ديال الاخ هشام وغيرنا هنا، راهم ناس مساكن، راهم ما عارفينش الاسلام، راه واخدين منه غير الصلاه والصوم وشويه الطقوس. راه لا مشاو قراو هذاك الشيء. راه المهم اللي سمعت اول مره انه الرسول تزوج بمرات ولده، قالت لي يا ويلي هادشي بصح الفقيه، قالت ليه، قال لها بصح، قالت لي ويلي. الوالده ما عارفاش انه راه محمد تزوج بزينب وخذها من ولده. هذه تتصدم بزاف الناس، يعني كثير من المسائل في الاسلام تتصدم الناس، لان الناس اصلا ما عارفينش الاسلام مزيان، وتا المسيحيين، يعني حتى المسيحيين راه ما عارفينش المسيحيه مزيان. انا متفق. احنا اذا ناقشوا النص. ملي تنقول لها راه عائشه راه تزوج بها وهي 6 سنين، كتقول لي ويلي ما تقولها لحد. لا الرسول ما يديرهاش. علاش؟ لان هي عندها واحد التصور زوين على الاسلام. اغلب المغاربه دايرين اسقاط ديال داك الطيبوبه ديالهم، دايرين على الاسلام، اسقاط الانسانيه ديالهم على الاسلام، فتيصحابهم ديك الانسانيه ديالهم هي الاسلام. صحيح. هل انا باغيهم يتحولوا من الاعتدال ديالهم الاسلام النص؟ لا، انا ما باغيهمش. غير هو ملي كنناقش الاسلام كنقول راه هذا هو الاسلام الحقيقي، وراه نهار يعرفوه راه غيوليو عندنا بزاف المتطرفين. فاذا انا ماشي قالت لك كتقول لهم يوليو مسيحيين، هل تقبل المسيح؟ بطبيعه الحال انا بالنسبه لي المسيح افضل من محمد بكثير. فاذا الى واحد بغى يولي تلميذ عند المسيح ويتعلم تعاليم المسيح، ارحب به طبيعه الحال. وانا راه كنفتخر انني مسيحي، راه ما تيكونش تنخبيها. ولكن الا ما بغاش راه ما كنقولش انت كافر ويجوز فيك القتل وهذاك الشيء. راه ممكن نمشيو ونبقاو صحاب ونهضروا، ما عنديش اشكال. ماشي تنقطع معاه الماكله وتنقول له لا ولا يجوز لي، لا ما كاينش هذيك. غير هو اخ رشيد، الشق المهم اللي كان في السؤال ديال هند ربما هو اللي كان خصنا نركزوا فيه اكثر، هي المساله ديال المسيحيه، الكتاب المقدس. يعني حنا المسيحيين تنتقدوا الاسلام وتيقول لك ان مثلا فيه قتل وفيه دماء وداك الشيء، وراه الكتاب المقدس العهد القديم خاصه راه عامر بالدماء وعامر بالقتل وداك الشيء. فهذه ربما هي اللي هذه النقطه هي اللي ديما تترجع ورا العهد القديم فيه الدماء، ورا فيه القتل. كيفاش انت العهد القديم فيه القتل في كونتكست معين. حتى واحد ما قال لك حروب ديال 3000 عام هذه انا باغي نطبقها اليوم، ما كاين حتى شي مسيحي كيقول هذه الهضره. اذا هذا راه اختلاف جذري. راه عمر شي مسيحي ما قال لك اجي نغزو كما غزا يشوع اريحه مثلا، اجي ونغزو اليوم نديروا غزوه بحالها. راه ما كايناش. اذا الاختلاف راه توظيف القصه كما قلت، راه ترجعوا لتوظيف القصه.
قصه علاش مذكوره عند المسيحيين؟ باش يتعلموا منها شي حوايج، يتعلموا منها روحانيات. دابا راه تيهضروا فيها شحال من مفسر، ممكن نجيب لك عشرات المفسرين تيهضروا فيها ان كنتعلموا منها لينا حنا روحيا، دروس كنستافدوا منها. اما هي راه بقات تما 3000 عام، ولا يمكن لا يمكن عقليا ومنطقيا ان نحاكم حروب ديال 3000 عام باخلاقيات القرن ال21. مستحيل. يا غير هو يعني الرد على هذا الشيء اللي قلتي، يعني اللي تيجي مباشره اوتوماتيكيا من بعده، هو تيقول لك راه هذه نعم كانت واحد الاخلاقيات، حنا كلنا تنعرفوا كاينه اخلاقيات قديمه اللي كانت همجيه وكانت وحشيه وهذه، ولكن هذا ماشي هذا المشكل، لان القيم وداك الشيء تيتطور مع الوقت. غير هو تيقول لك لا، راه العهد القديم فيه امر ديال الله بشي اشياء، يعني الله اللي مفترض انه ما خصوش يامر بواحد الحاجات اللي هما خايبين. ولكن حنا عندنا هذيك الاوامر راه ليست ماشي هي وصف الاله او الطاغي عليه. عندنا راه كانت اكسبسيونال، في ظروف اكسبسيونال، في ظروف استثنائيه. كاين شعب يلاه خارج من العبوديه وكيستقر في واحد المكان، وكاين شعوب 7 شعوب كانت ضرابيه باغا تقضي يعني تحيدوا من الوجود. نكون او لا نكون، يا اما نتحاربوا ونقتلوا ونبيدوا الاخرين من حدانا، يا اما يبيدونا هم. واش غدير؟ نعم، يعني ربما الخلاصه ديال هادشي اللي قلتي اخ رشيد، وصحح لي الا خطأت، هي ان نعم كاين امر بالقتل، نعم كاين امر بالحروب، ولكن هذا الشيء عنده سياق وزمان مختلف. يعني ما قالها المسيح. انا ماشي كنخترع من راسي، راه كنت كنخترع على واحد كيدعي الجديد وضربوا داك الشيء ديالي في زيرو وقول هاد خينا كيخربق. راه المسيح جا قال قد سمعتم انه قيل للقدماء، معنى هذاك راه عنده كونتكست قديم. سن بسن وعين بعين، اما انا فاقول لكم اليوم نعم احبوا اعداءكم باركوا لاعنيكم. يعني راه الامور تغيرت، ما بقاتش نفس الظروف. فاحنا كنامنوا بالبروغريسيف ريفوليوشن، الوحي التدريجي، انه كل ما تغيرت الظروف البشريه، كل ما حيت احنا عندنا الوحي ماشي نازل من السماء كما تيامنوا المسلمين، راه نابع من الواقع. راه الكاتب هو اللي تيكتب بارشاد، تنقولوا ارشاد يعني شي واحد تيوجهه، اما هو راه تيكتب بناء على ظروفه، بناء على منظوره. راه كاين الجانب الانساني حاضر فيه، ما فيش شك. اوكي، اذا ربما باش ناخذوا اكبر عدد الاسئله غادي ندوز بالزربه الاخوان. واحد السؤال هكا سريع، واش الاخ رشيد كاثوليكي ولا بروتستانتي ولا شي حاجه مشكله؟ حيت انا من الاسلام للمسيحيه ما كنتش مهتم بقضيه الطوائف لحد الان. ما عنديش شي انتماء، يعني تلقى راسي تنقرا لهادو تنقرا هادو. حتى في المعموديه فاش تعمدت، لان المفروض تعمدت في شي كنيسه وتنتمي ليها. انا تعمدت في البانيو ديال الحمام في كازا. فما هو تعميد هادي وي، حيت ما عندناش كنيسه، مخبين. اش غادي نقول لك؟ راه الصراحه هي هادي. نعم. من الاخر اذا ما عندك حتى شي انتماء لشي طائفه معينه؟ انا اعزم من كل الكنائس. هضرت في كنائس كاثوليكيه وكنائس ارثوذكسيه وكنائس بروتستانتيه وكاع الكنائس. يوم الاحد فين تمشي؟ فين تمشي الصلاه يوم الاحد؟ نعم، يوم الاحد فين تمشي الصلاه؟ هنا كنيسه. كل مره فين غتلقاني. جميل. اوكي، اللي بغى يولي مسيحي شنو خصو يدير؟ سهله، انك تتبع المسيح، انك تقبل انه يكون هو استاذ. يعني هو راه كانوا كيسميوه ربي، يعني استاذي. يولي تلميذ عنده، تتعلم من عنده، تتامن. وهذا هو خلاصه الايمان، انك تتامن به، تتقبل المسيح. تنقولوا احنا مخلص رب على حياتك، يعني هو تيولي عنده اوتوريتي، تعطي له اوتوريتي على حياتك. كتقول انا نتعلم من عندك القيم ديالك، تنامن بك. وهذا هو ما كنسميوه احنا بالايمان، المخلص المنقذ الذي ينقذ حياتك يعني. اوكي، انا تنقل الاخوه الاسئله، غير خفوا شويه في التكست لان راه تيطير داكشي بحال التي جي في. انا تنقل الاسئله كما هي اخ رشيد، يعني كاين لا تكون بعض المرات اسئله سبيسيفيك، شي حاجات ايمانيه، كاين لا غادي تكون ما عندكش لاش تخاف، غير خلوطه داير لينا شلاضن. فشكون اللي مات على الصليب؟ شكون اللي مات على الصليب، اللاهوت ولا الناسوت؟ هذه هضره ديال تيبيك ديال كيبدا شكون اللي مات المسيح.
شنو اللاهوت وشنو الناسوت فيه. مثل المسيح راه شخص واحد اخر. بطبيعه الحال ما نراه الذي يفقد حاسي او خاصيه الحياه هو الجسد. راه اللاهوت هو الجانب غير المنظور من اللي تنقولوا، ولكن راه شخص واحد في الاخر. فدونك هذه اسئله انا اللي بالنسبه لي لا توفي، لانه هذه الاسئله ما كانتش مطروحه حتى على المسيح وما هضرش عليها. بالنسبه اش غيتبدل مثلا في حياتي؟ اشنو اللي غيتبدل الا امنت انه الناسوت اللي مات؟ واشنو اللي غيتبدل الا امنت انه اللاهوت؟ اش غيضرك انت مثلا؟ واش البشريه واقفه زعما لهذا السؤال؟ زعما غادي تبدل شي حاجه في البشريه؟ ربما السؤال علاش تيطرحوه اخ رشيد هو انه تيبغي يعرف باش انت تقول ليه الا مات يعني الله تيموت، يعني الله مات على الصليب. فالا كاينش شي مسيحي كيامن ان الله تيموت. راه كما انت كتامن ان الله حي دائم راه هو تيامن. هذاك راه من الغباء افتراض انه المسيحي يؤمن ان الله مات. بحال كيقولوا لي يوم اللي كان المسيح في القبر شكون اللي كان مسير العالم؟ يا هذا اسئله معروفه، هذه اسئله قديمه. نعم. راه كيامنوا ان الله حي لا يموت. نعم. نظريه التطور واش تتامن بها وواش تتعارض الكتاب المقدس؟ نظريه التطور راه ماشي دين باش تامن بها. يعني واش لا ماشي تنصح عليك، راه تنقول بزاف تيقولوا عليا نظريه التطور راه علم ثابت. نعم. راه اقبله او لا تقبله، بحال اما قبل الرياضيات او رفض الرياضيات. راه ما فيهاش مساله الايمان، راه علم ثابت. واش تشوف كاين تعارض بينها وبين الكتاب المقدس؟ حسب، لكن انت حرفي سيكون هناك تعارض. لكن انت بحال تؤمن بغايات النص ومقاصد النص، مقاصد الشريعه. ها انت جبتيها. راه المسلمين كيتعلموا من اللاهوت المسيحي. نعم لا اعلم. راه بداو كيديروا مقاصد الشريعه. راه المسيح مثلا، نعطيك واحد المثال الاخوه اللي ما تعرفوش شويه في المسيحيه. مره كانوا التلاميذ غاديين وما ياكلوا نهار السبت. نعم. داك الزرع عرفتي حنا كنكونوا وحكوا السنبوله وهذاك الشيء والسنبوله وداروا هذا. جاو اليهود قالوا لي اما شتي اما خدموا نهار السبت. قال لهم شكون اللي دار من اجل الاخر؟ واش الوصيه من اجل الانسان ولا الانسان بمعنى اخر؟ شكون اللي دار؟ واش السبت لاجل الانسان ولا الانسان لاجل السبت؟ نعم. وقال لهم راه السبت تعمل لاجل الانسان، الوصايا دارت لخدمه الانسان. الا ولات هذه الوصايا عائق وكتضر الانسان راه ما غاديش نحترمها ببساطه. وهذه راه وصيه الهيه. باش نقول لك راه المسيح كان ريفوليسيونير. راه ببساطه قال لهم شنو هو القصد من السبت؟ باش ترتاح، باش تكون انت عندك راحه، وانتم رجعتوها ثقل على الناس وبلاش منه هذا السبت. وراه المسيح علم مقاصد. شنو هي مقاصد الوصايا؟ راه ماشي بالضبط واش كتعارض. راه الا خديتي ان الله فعلا خلق 7 ايام فعلا حرفيا راه عندك مشكله. اوكي. الاخ خضواره كاين؟ الاخ خضواره الا كاين خذ المايك، سال السؤال ديالك على المايك. عندك دير لنا مناظره في المايك. بزاف اخي نوصيك على هذه الفرصه اللي تفضل. لا حيينا رشيد ولد بلادنا. احنا فرحانين بك اخي رشيد، مرحبا بك معنا. السؤال ديالي هو بحال شي توضيح للاسئله اللي طرحتها هند وطرحها نوستيك، ولكن ما شنو بغينا نقولوا لك حنا؟ بغينا نقول لك بما ان هذا الاله هو متقلب ومزاجي، يعني كان عدواني في العهد القديم، كان يأمر بالقتل يأمر بالذبح، ورجع يحب الناس ومحب في العهد الجديد. علاش ما يرجعش عاوتاني مشرمل مع محمد؟ يعني ممكن يرجع دموي وقاتل مع السيمو مادام اله مزاجي وتيتقلب على حسب. ودابا انا راه ما سلمتش لك بانه متقلب ومزاجي. هذا هو السؤال ديالي. وراه انت كتنطلق من سؤالي مفهوم. خلي الاخ رشيد يجاوب. مفهومه اخي خضواره، شكرا. بنيتي الاستنتاج ديالك على اصل لا نتفق عليه انه متقلب مزاجي. باقي ما فهمتوش شنو هو الهضره اللي قلت في الاول، انه العهد القديم كان استثنائي. ما كانش هو الصفه صفه الاله. صفه الاله ماشي عنيف. صفه الاله في المسيحيه هي ان الله محبه، هي صفته. العنف كان حاله استثنائيه طارئه دعت الى العنف.
في ظل الظروف اللي كانوا عايشين فيها. من بعد منها ما بقاتش تكررت صافي. فاذا الى عطينا ممكن هنا نوصيك توضيح مثلا في هذه رشيد النقطة، انسان ممكن توضيح مسالم، في هذه وهادشي كتسمعني رشيد؟ اللي ما بغيناش الاخوه، لان الأخ راه الناس هشام تيسولوا إنسان بزاف. مسالم. لا غير في هذه النقطة، علاش ما نقولوش بأنه هو حاليا حتى هو في حالة استثنائية ونتسناو شي مسيح اخر يجي؟ فهمتي؟ لا ما كاينش حاله استثنائيه صافي. حنا تنامنوا انه المسيح هو الاعلان الكامل، يعني صافي فول ريفيليشن فول، يعني الاعلان الكامل صافي. في المسيح شفنا الله متجسد، يعني شفنا هكا كيتصرف الله، كيحن على الناس، كيعاون الناس، كيبغي كيحب الناس، هكذا شفنا الله. وداكشي علاش كنامنوا بالتجسد، انه كان هو الشكل اللي ورانا الا بغيتوا تشوفوا الله كيفاش كيتصرف مع الناس، ها هو شوفوا المسيح. صافي هذه هي الصفات ديالو. ما بقاش عندنا شي اعلان اخر، ما كنتسناوش شي اعلان اخر. فاذا المسيحيين سالا عندهم هذوك لو بوين. كان حاله استثنائيه بحال قلتي الاخ هشام مثلا كان عايش طول حياته انسان مسالم. جا واحد النهار كان في دوله كاينين جيران حداه، يا اما هو يا اما هما هازين فراده وهو هاز فردي. جا الاله ديالو قال له عرفتي دير اقتل، ما تعقلش عليهم لانك لما درتيش هكا غيقتلوا. واش هذا هشام انسان عنيف ولا مسالم؟ راه باقي مسالم، راه غير هذيك السيتوياسيون اللي تحط فيها ما كانش عنده خيار بين الخير والشر، كان عنده يا اما يقتل يا اما يقتل. فهذا هو الفرق كبير بين العنف في القران والعنف في العهد القديم. العنف في القران راه مستمر، جهات الطلب راه خاصك تبقى تنشر الدين بالعنف. نعم، شكرا اخي خضوره. الاخوان حطوا الاسئله ديالكم في التكست، لان ما بقاش الوقت بزاف، ما بغيناش نكثروا على الاخ رشيد لان درنا الوقت ساعتين، دابا راه ما بقى والو تقريبا. السؤال هو شنو رايك اخ رشيد في الاغتصابات ديال الاطفال اللي وقعت في الكنائس الكاثوليكيه؟ يدينها المسيح ويدينها النص ويدينها تلاميذ المسيح وأدينها أنا، والكنيسة كتحمل المسؤولية وكتقول احنا وقع هذا وكيعترفوا به وكيعوضوا. يعني راه ماشي مديورة باتفاق مع قيادات الكنيسة ولا داك. وعاوتاني هذه لا تسيء المسيحية. الدين يحاسب على التصرفات المبنية على نصوصه، ولا يحاسب على أي تصرفات لا علاقة لها بنصوص. جميل. أخ رشيد، المسائل التي تتعارض فيها العلم مع الكتاب المقدس كيفاش تتعامل معها أنت شخصيا؟ واش نفس القضية بحال يعني تتأخذ منها العبرة وكقصة ولا؟ لا يوجد تعارض بين العلم والكتاب المقدس إذا نظرنا أن الكتاب المقدس هو لحاجة الإنسان الروحية، وأن العلم هو لحاجة الإنسان الفيزيائية، يعني يعرف الكون فيزيائيا حواليه. وكانوا علماء ومستمرين علماء مسيحيين. ما ننساوش أنه راه كاينين علماء مثلا باسكال راه كان مسيحي. نعم، باسكال بليز. خذ عندك أولر هذا الألماني راه كان مسيحي. كانت واخا بعض الناس كيقول لك الفيلسوف تيقول لك واش كان ديست ولا كان مسيحي، ولكن راه يعتبر من المسيحيين. توما الإكويني راه كان مسيحي. راه كاينين علماء وما كانش عندهم تعارض بين النص وبين العلم. واغلبيه الرهبان كانوا متخصصين في مجالات كثيره في كتلقاه في الثيولوجي، وعنده في الفيزياء، وعنده في الكيمياء، وعنده في علوم الارض، وعنده في النجوم، وعنده في كل شيء. فما كاينش تعارض. امتى كيكون تعارض؟ الا شفتي النص انه حرفي، انه هكا كاينه، انه ما خاصهاش تكون شي حاجه اخرى. وحتى فكره غاليليو للناس اللي كيقولوا راه حكا قضيه غاليليو وهذا كاين فيها مغالطات كثيره. غاليليو كان صراع بين تيارين، ما كانش صراع بين الكنيسه والعلم، كان بين تيارين وسط الكنيسه وتيارين وسط العلماء، بين الهيليوس اصحاب الهيليوسنتريك واصحاب الجيوسنتريك. ولكن المساله اللي قلتي ديال حرفيا تاخذ النص حرفيا ولا تاخذه مجازيا، يعني شكون اللي تيقرر واش هذا النص مجازي ولا حرفي؟ واش ماشي تما فين عواجه الفكوسه؟
لا ما عواجت والو. كاين بزاف المسائل باش تعرف بها. اولا طبيعه السفر، فما يمكنش تجيب لي سفر المزامير لانه السفر شعري، ما يمكنش، هو شعر. نعم اصل الشعر فيه بزاف ديال الميتافور، ما يمكنش تجيب لي نص شعري وتقول لي راه حرفي، امبوسيبل. مثلا سفر التكوين الاصحاحات الاولى ديالو راه شعريه، راه مكتوبه بلغه شعريه، راه كاين فيها توافقات كثيره تما يدير لك القافيه بحال في البدايه. فما يمكن تجيب لي نص شعري وتقول لي اول حاجه لا ناتور ديال النص. الاسفار الرؤيويه مثلا ملي كيقول لك واحد رؤيه يوحنا ولا يقول لك رؤيه دانيال، وراه هي اليغوري، راه رمزيه. نعم ملي كتقول لي فيزيون، اشنو هي فيزيون؟ رؤية. على مثلا يوسف، جيب لي الرؤيه ديال يوسف تقول لي 7 بقرات عجاف كلاو 7 بقر، تقول لي راه بصح البقر كياكل البقر، غنقول لك انت صطي. يا بحال يعني هذيك يا بحال رؤيه. يا يعني هذه شويه صعيبه لان ربما يكون فيها نقاش كثير، لان بطبيعه الحال كاين حتى الجانب المسيحي اللي مركز على حرفيه النص، اللي مركز على بطبيعه الحال راه كاينين في كل اتجاه كاين. يا ولكن راه كنقول لك انا قرا تاريخ العلماء في تاريخ الكنيسه، راه كانوا بزاف العلماء اللي ما شافوش اي تعارض بين النص وبين العلم. العلم. يا بالعكس، غاليليو راه كان انسان مؤمن، راه مسيحي، وقال لهم نعم انا راه ما كيبانش لي اي تعارض. ملي كانوا يحاكموا فيه قال لهم انا ما كيبان لي اي تعارض بين النص وبين الشيء اللي كنقول. وعلى فكره بزاف الناس كيسحابوا راه على كرويه الارض. كرويه الارض ما كانش خلاف ابدا، كان واش مركز الارض، واش الارض هي المركز ولا الشمس، يا هو الخلاف. ندوزو للاخ زلديك خذ اخويا المايك، سول السؤال ديالك. اخ زلديك فينك؟ هو انت عليك الراد، كنتي تحل مشاكل الراد قبل ما تقول لي بغيتي المايك. جو خذ، طلع، راه حيدولك الراد، طلع. اوكي اذا نسول سؤال، ربما الاخ زلديك عنده شي مشكل. واش كاين شي عدد تقريبي ديال كاين صوت يلا زلديك سول السؤال ديالك. اوكي. يقول الاخ رشيد ان المسيحيه لا تتعارض مع العلم، ما قوله على تدخل الكنيسه والبابا في اوروبا لمنع الاجهاض بطريقه دينيه محضه، وجر القطيع المسيحي في اوروبا للتصويت ضد الاجهاض؟ في امريكا كذلك يتم محاربه العلم بانشاء البسودو ساينس، الخلقيين والكرياسيونيست. هناك مد جارف للمسيحيين لمحاربة العلم في أمريكا، تمت محاربة نظرية التطور للأسف، والمسلمون يتشبثون بما يقوله الخلقيون في أوروبا الذين هم مسيحيون من أجل الرد على العلم. هذه هي حقيقة المسيحية للأسف. ما ردك على هذا؟ شكرا. اولا الكرييشنست ما كيتعارضوش مع العلم، لانه فيهم حتى هما انواع. الكرييشنست راه تلقى كرييشنست اللي كيامن بنظريه التطور، وكرييشنست ما كيامنش بنظريه التطور. الكرييشنست الخلقي اللي قلتي سميتيه خلقي، الخلقي اللي تيامن بنظريه التطور راه تيختلف معاك غير في حاجه واحده، منين كيفاش بدات الحياه. لا انت ولا هو غادي تعرف كيفاش بدات الحياه اصلا، لانه باقي لحد الان لغز الحياه باقي لغز. نعم رغم كل النقاشات راه باقي لغز. هو تيقول خلق وخالق وانت كتقول لا ما كاينش خالق. اذا هذا هو الفرق الواحد، اما الشيء الاخر ابتداء من هذيك اللحظه فما فوق هو كيتفق معك في كل شيء. فاذا ما نجيوش حنا نعموا. اما محاربه الاجهاض راه ماشي قضيه علميه، الاجهاض راه مساله اخرى، فيها مسائل اخلاقيه، فيها مسائل اجتماعيه، فيها مسائل اخرى. فمن كل واحد من حقه انه يناضل من اجل القضيه. واحد تيشوف انه من اول حياه الجنين كتبدا من اول ما تلتقي البويضه مع الحيوان المنوي، واحد تيشوف لا، الحياه ديالو راه تتبدا حتى لواحد المرحله. اذا من حقه الاجهاض، اذا ماشي مشكل لانه ما تيحش، ما كاين حتى شي حاجه. هذه كلها مسائل الصراع ديالها النص ما تيقول فيه والو، النص ساكت. هي بحال انا تفضل اخي رشيد. انا قد لا استسيغ انه امراه تجهض غير كوني انسان
فتنحاول نحافظ على بعض القيم، على بعض الحوايج اللي تنشوفها تتناسب منظوري الديني. اما النص ما يمكنش تحمله حتى شي حاجه. راه غتلقى يمكن دي كريتيان، يمكن كاينين دي كريتيان كاع تيسيبورتيو الاجهاض. يا هو غير في مساله التطور اللي تكلمتي عليها، كاين كذلك اللي تيامن حتى الفاتيكان بنفسه ما عندوش اشكال كبير مع نظريه التطور. كاين ديك ليفوليسيون غيدي، داك التطور الموجه كاين كذلك. تيقول لك راه داك الشراره الاولى راه عطاها الخالق، ومن بعد راه مشى داك الشيء بنظريه التطور. نعم. وحتى مثلا اللي كيامن مثلا ملي كنقولوا البيج بانج تيقول لك راه ماشي مشكل البيج بانج، وانا شخصيا ما عنديش مشكل مع البيج بانج، ولكن ما قبل البيج بانج منين جا؟ هي راه هاد الناس اللي ما تعرفوش، راه الفاتيكان راه ماشي غير بلاصه مثلا من تيقول لك اش دخل الفاتيكان في العلم ولا هذه. الفاتيكان راه واحد البلاصه اللي فيها كذلك علماء. راه كاين ناس علماء في الفاتيكان، يعني علماء بصح ماشي علماء ديال الدين. راه تيسحابوا راه كاين اللي عنده مثلا 3 البي اتش ديز تما. يا يعني تمشي للفاتيكان تقدر تهضر مع واحد عالم بيولوجيا، تقدر مع عالم فيزياء في الفاتيكان. هذا الشيء راه كاين، فهذا الشيء جميل يعني على الاقل. وجود ستودو ساينس راه عرفت انا راه كاع ديك المشاكل غادي تكون، ولكن المسيحيه راه ملي تحاسب قول لي اشنو في النص تعارض في مساله الاجهاض اللي رجعنا ليها. عندنا سانكتيتي اوف لايف، قدسيه الحياه، وهذه راه مساله خصك انت تدافع عليها، ان الحياه مقدسه ما يمكنش تلمسها، ان حياه الانسان مقدسه كيف ما كان الانسان بغض النظر. وهذا الشيء اللي قلت لك المسيحيه تنطلق من خلق الانسان على صوره الله، انه مقدس. الا مسيتي الله. اوكي. اخ ريل ميستيك واش عليك الراد ولا ما عليكش الراد؟ حاولوا تحلوا المشاكل ديال الراد قبل ما تطلبوا المايك سي بوسيبل. واش انت تتحبسنا 30 سكوند باش تقول لي راه عليا الراد. طلب يحيدوا لك الراد، ها تقول لي بغيت سؤال في المايك. طلع اخويا ريل. اوكي شكرا خويا نوستيك. غير بغيت نسول واحد القضيه، حيت بان لي قبيله كيقول بان مره كيقول بان المسيحيه هي خرافه، ولكن خرافه ما كتاديش بها الناس، وبالتالي فان حتى واحد مشغول يدوي معاك عليها. وبعض المرات كتدوي بان المسيحيه راها حقيقه وراها مزيان يدخل لها بنادم. دابا غير سؤال مباشر، واش المسيحيه واش خرافه ولا حقيقه؟ هذا هو السؤال ديالي. هو ما قالش خرافه عزيزي ميستيك، هو ما قالش على المسيحيه انها خرافه. تفضل اخي رشيد. انا قلت فرضا انه نفترض انه مثلا هي خرافه بالنسبه لك، البريوريتي ديالك اشنا هي؟ انا كنهضر كملحد، اشنا هي الاولويه ديالك؟ واش خرافه كتحبك ولا خرافه باغا تقطع لك راسك؟ هذا هو. اما انا بالنسبه لي داكشي اللي تنامن به راه ماشي خرافه، بالنسبه لي انا راه ايمان. ما نقدرش نقول حقيقه مطلقه لان ما عنديش البروف عليه، ولكن تنقول ايمان، وهذا الايمان ما تنضر به حتى شي واحد. اذا من حقي الشخصي انني نامن ان المسيح كان ديفاين، كان الهي. كيفاش غنبروفيها ليك؟ ما عندي حتى شي دليل ملموس باش نبروفيها ليك. ما غاديش نقدر ندير لك دابا سبوره ونوريك كيفاش كاين كيفاش ولا وهذاك الشيء. ما عنديش، ولا عندي شي معادله كيميائيه كتشرح، ما عنديش. وخصنا نعترفوا بهذه القضيه. هذاك مجرد ايمان، وداك الشيء علاش سميناه الايمان. الايمان في تعريف المسيحيه يعرف بجمله بسيطه: الايمان هو الايقان بامور لا ترى، هو الثقه بما يرجى والايقان بامور لا ترى. الثقه بما يرجى كنتسنى وكاينه واحد افتر لايف، كاينه حياه ما بعد الحياه، ولكن ما عندنا حتى شي دليل على وجودها. وكنامنوا انه كاينه بعض الاشياء اللي ما كتخضعش للحواس، وما عندنا حتى شي دليل باش نبروفيها لك، لان مجرد نقول ان لا تخضع للحواس ولا تخضع للتجربه العلميه انتهينا، ما عنديش بروف. ولكن باش تقول لي راه انت بالنسبه لك خرافه وانا ما عنديش مشكل، اعتقد انت به خرافه، غير علاش غتحاربها؟ واش كتاديك في شي حاجه؟ اذا انا امنت ان المسيح هو الله مثلا، واش كتاديك انت في شي حاجه؟ الا اداتك في شي حاجه من عندك الحق تجي وتوافقني. خويا ماشي من حقك تامن ان المسيح هو الله لان كتضرني في كذا وكذا وكذا. انا بالنسبه لي خرافه ان محمد مثلا جاءه الوحي كتضرني يا خويا، لان السيد خدا واحد لوتوريتي ولا كيتحكم لي حتى كيفاش ندخل للحمام.
ولا كيدير لي هذه ولا كيقول لي هذه ولا كيدير هذه، دونك انا كضرني، ولا كيقول لي تقطع لي راسي، اذا كتمسني شخصيا، اذا من حقي نحارب هذيك الخرافه. اما انت قول لي علاش باغي تحارب هذيك الخرافه بالنسبه لك، وانا كنقول خرافه بالنسبه لي، اما بالنسبه لي هي ماشي خرافه، هي ايمان، وكنظن الامور واضحه. اوكي. اخ رشيد، ربما سؤال تابع في نفس السياق، هو يعني انت دابا تقول الايمان راه حاجه ومن تتهضر بالمنطق راه حاجه اخرى، ولكن علاش من تتهضر على الاسلام ولا تنتقد الاسلام ولا مواضيع اسلاميه تتخدم المنطق؟ علاش ما تقولش وهذاك راه ايمان وصافي؟ علاش واش المساله هي ديال ان باين علق هو اللي ولدك يا ولد القحبه الملحدات. اسف الاخوان على الشيء اللي وقع، هادو الاوباش هجموا علينا. لي ديغا اللي كيجيو من ضروري النفحات الاسلاميه خاصها تكون دائما. قول اللهم تقبل في هذا رمضان. هذا تيجمع الحسنات في رمضان حيت مضوبل داكشي. علاش تنتقد الاسلام منطقيا؟ علاش ما تقولش وهذاك راه ايمان وصافي وخلي المسلمين؟ علاش تتركز على المنطق والعقل من تكون تتناقش الاسلام؟ لا راه بزاف ديال الحوايج ما تيقولش لك غير مجرد ايمان، ما عنديش دليل. شق القمر راه تيقول لك راه وقع وكاين دليل عليه، راه فعلا وقع، راه تيحتكم معك هو العلم. ولكن مثلا مسائل بحال دابا انت تقدر تضحك ولا تنتقد البراق الحمار اللي تيطير، ولكن علاش ما تضحكش ولا تنتقد الصعوبات اللي كاينه في الكتاب المقدس مثلا؟ شوف، اعطيني شي كا محدد باش نعرفوا ناقشوه بطريقه نفصلوا بين الجوج. مثلا اعطيني شي كا في الكتاب المقدس وقارنوا لي مع قضيه البوق. نعم، مثلا اخنوخ ولا الصعود ديال المسيح، يعني بعد اخنوخ ما تقالش عليه صعد، هذيك انتربريتاسيون، قالوا صار ولم يوجد، ما بقاش يهضر عليه. وفين غيمشي؟ فين غيمشي الا ما طلعش السما؟ ما بقاش يهضر عليه، راه ما قال لا صعد لا والو، يقدر يكون غير صافي ما بقاش يهضر عليه. على قلت انا شي واحد كان هذا فجأة اختفى، واش بالضروره التفسير الوحيد انه صعد؟ نعم، بلا اخنوخ مثلا الصعود ديال المسيح، يعني شافوه طاير طلع. نعم. يعني علاش نضحكوا على محمد طلع للسماء وما نطبقوش نفس المعايير على المسيح طلع للسماء؟ ممكن هو الا بغيتي تطبق نفس المنطق وتنتقد هذاك الشيء ممكن. انا غير كنقول اشنو ضر انت. انا بالنسبه لي قضيه البراق وفرض الصلوات لان مرتبطه بحوايج اخرى، ولكن الا جا وقال لي غير محمد مشى البراق انتهى نقطه رجع للسطر، ما عنديش مشكل. ولكن الا قال لي راه نبي حين تمشى على البراق عندي مشكل. انا الا جيت قلت لك راه المسيح هو الله حين صعد للسماء، نقول لي شكون اللي قال لك راه صعد الساعه زمطيني. ولكن انا غير الا امنت بها وما عندها حتى شي تبعيه عليك، ما عند الحوار اصلا غير مجدي في هذه القضيه. شنو لي كونسيكونس على الحياه، شنو اللي غيوقع؟ هل يوجد جهنم في المسيحيه؟ كاينه جهنم؟ سؤال صعيب لانه جهنم اصلا لوريجين ديالها لا دخلتي للكتاب المقدس جا من وادي هانوم اللي كانوا كيرميو فيه الزبل بحال زبالة ميريكان. زبالة ميريكان في كازا كان شاعله فيها العافيه ديما وريحتها خايبه. فكان شي واحد الا بغى يقول شي حاجه كيغيقول له انت بحال غادي تمشي لزبالة ميريكان. دونك استخدم شي حاجه من الواقع الملموس للدلاله على عقاب معين. واش كاينه وكيفاش كاينه؟ احنا غير كنامنوا انه العداله تستمر، العداله مستمره، انه اللي اساءوا ما يمكنش يفلتوا. حيت فكره العداله المطلقه موجوده في المسيحيه، انه لازم تكون عداله. كاينين الناس كيأذيو الناس لازم تكون عداله. كل شيء هذاك الشيء الاوصاف هي رمزيه، بحيره الكبريت، صرير الاسنان، مثلا العذاب الابدي كلها، لانه مفهوم الوحي كما قلت لك مختلف عن الاسلام. فالكاتب كيشوف في المحيط ديالو وداك الشيء اللي كيشافه
شافوا اقصى ما يمكن في المحيط ديالو هو اللي كيرمز به لهذيك العاده، ولكن واش غيوقع بهذيك الطريقه؟ ابدا ما كاينش. اذا غادي يكون واحد العذاب اللي حنا ما عارفينوش كيفاش غادي يكون، تكون ولكن واحد لا غيكون جيستيس، واحد لا تكون جيست، العدالة. واحد العداله. اوكي. شنو المكانه ديال المراه في الاسلام؟ الاسلام اسف المسيحيه ولفنا الاسلام. المكانه ديال المراه في المسيحيه انا بالنسبه لي ممتازه. انا مراتي مسيحيه، ما يعني كنتعامل مع بزاف حتى في الخدمه، حتى في بزاف ديال البلايص كنتعامل مع نساء مسيحيين. ولكن ماشي بالضروري في الواقع، يعني استنادا للنصوص المسيحيه. انا مشيت لشحال من مجتمع في كنائس مسيحيه، في الواقع انا ممكن نقول لك كاين في بعض الحالات، كاين في الكنائس العربيه كاين اولا النظره الثقافيه الاسلاميه مازال. شفت مسيحيين مثلا يضربوا العيالات، رغم انه النص ما كاينش شي نص كيقول لهم ضربوا عيالاتكم. كاينين المسيحيين تاثروا بالثقافه الاسلاميه كيضربوا عيالاتهم. كاين مساله عدم تعليم المراه في بعض الكنائس كاين. وانا بالنسبه لي خصوصا الانتربريتاسيون ديال الكلام ديال الرسول بولس كاين ما لا انكره، لكن بالمقابل كاينه كنائس كثيره كتعطي المراه الستاتيو ديالها كامل بحال الرجل، ما كينقص منه حتى شي حاجه. اوكي. اخ سكيبتيكون واجد؟ سكيبتيكون خذ المايك، سول السؤال ديالك. وي شكرا بزربه. اولا شكرا الاخ رشيد على قبول الحضور. السؤال ديالي بزربه هو لنفترض جدلا انه شي نهار الاسلام طرا ليه اصلاح، واخا شبه مستحيل، ولكن طرا ليه اصلاح ولا هو بحال المسيحيه، واش الاخ رشيد غيولي يتعامل مع الاسلام كانه ديانه صديقه مثلا تيحترمها وهذا، او لا غادي يكمل الكفاح ديالو غيولي تيعتبرها انه يعني كما تيدير دابا، غادي يحاول يفضح الشبهات اللي فيها ويحاول ياخذ لها الكليه اللي عندها وهذا؟ نتمنى السؤال يكون مفهوم. يعني لو ولا الاسلام، واش المشكل اللي كاين عند الاخ رشيد مع الاسلام مشكل في البشاعه ديالو اللي كاينه دابا، او لا طرا ليه الاصلاح صافي تسالى الصراع؟ تفضل. شكرا. وشوف كاين الجانب فيه شقين. السؤال يمكن خاصني نجاوب عليه في شقين. كاين الشق الايماني والشق النضالي. خاصني نقول نفرق بيناتهم، لانه بعض الناس بعض المرات ما كيكونش واضح للناس. كاين النضال ديالنا من اجل داكشي اللي كنشوفه في الواقع. الاسلام تهديد للبشريه، تهديد لحياتي وحياه كل ملحد وحياه كل واحد خرج من الاسلام في اي اتجاه خذا. بالنسبه لي الاسلام تهديد. طبيعه الحال هذاك الجانب النضالي اذا دجن الاسلام وما بقاش خطر، هذاك الجانب النضالي غادي يمشي. الجانب الايماني بالنسبه لي مازال انه المسيح افضل من الاسلام. يمكن نهضر من جانب ايماني، ما نبقاش كاع يمكن الطريقه تبدل كومبليت وما عرفتش. انا لا اقدس الطريقه بالنسبه لي نقدر نبدلها في اي لحظه، لا اقدس الطريقه، لكن الهدف غادي يتبدل بطبيعه الحال. ما غاديش تبقى نفس الاهداف، ما غاديش تبقى نفس لي زارغيومون، نفس الحجاج، نفس كلشي ما غاديش يبقى. اوكي جميل. الاخت توكسيكا هي اللي غادي نختموا بها اخر سؤال على المايك. اخت توكسيكا او الاخ. اوكي عندي الصوت. وي عندك الصوت، تفضلي. السؤال ديالي هو اوكي ميرسي. ما قولك في ان العهد الجديد لم ياتي لينسخ العهد القديم؟ حسب النص ما جئت لانقض الناموس بل جئت لاكمله، و الى ان تزول السماوات والارض لا يزول حرف واحد من الناموس. شكرا اخت توكسيكا. تفضل اخ رشيد. ما كاين حتى شي مسيحي تيامن انه العهد الجديد نسخ العهد القديم. بالعكس نقولوا اكمل، لكن اكمل باش منكم انه المبادئ الاساسيه بقات، وكان هناك تغيير في بعض الامور. مثلا الكريمينال القانون الجنائي لم يعد يطبق، لكن مبادئ قانون العداله والمحبه والرحمه وهذاك الشيء بقات مستمره. فالمسيحيه تعتمد على المبادئ، ما تعتمدش على
لابليكاسيون ديال هذيك المبادئ او ترجمتها الى قوانين على ارض الواقع. العهد القديم كانت والمسيح هو اللي قام بهذا التغيير ماشي شي واحد اخر، لانه هو عنده لوطوريتي. مثلا ما طبقش رجم الزانيه رغم انه نص موجود، فهو حافظ على المبدا اللي هو عدم موافقه المسيحيه على مبدا الزنا، لانه قال لها اذهبي ولا تخطئي بعد، ولكن لم يطبق الكريمينال او القانون الجنائي. وهناك الجانب الطقسي اللي كان في العهد القديم، الذبائح وكذا وتعمل هذه وكاع هذيك لي ديتاي ما بقاتش، لانه بالنسبه لنا المسيح اكمل هذاك الجانب الطقسي، لكن الجانب الادبي والجانب المبادئ وهذاك الشيء مستمر. فاش من ناموس كان كيهضر عليه المسيح، راه كان كيهضر على روح الشريعه، على مبادئ الشريعه. اش كيهضر على التطبيق الحرفي بالنسبه لنا ما كاين حتى شي خلاف، لانه هو اللي قال هذيك الهضره، هو اللي اسس لهذيك المبادئ. احنا ما عندناش اشكال، ما عندناش نسخ، عندنا تشريع تدريجي. فرق بين التشريع التدريجي لانه كياخذ واحد الفتره كبيره، النسخ كيوقع ممكن في ليله واحده. البارح جاتني هضره، اليوم عندي هضره اخرى، وهذا وقع في تاريخ الاسلام. النسخ ماشي هو التشريع التدريجي. اوكي. الاخوان ربما راه ما بقاش الوقت، اذا شكرا الناس اللي سولوا كاملين، والناس اللي ما وصلتهمش النوبه يسمحوا لينا، وتنتمناو الاخ رشيد يعاود يزورنا مره اخرى، لان تنظن ممكن نهضروا ساعات وساعات وساعات. الاسئله ما تتسالاش، خاصك دير معنا الواجب، راه حنا خوتك المغاربه. لا وانا مرحبا، وانا فخور بكم، لانه حتى مستوى النقاش يدل على انه عندنا واحد الوعي، ومن غير هذيك واحد الشاش كان جا في الوسط. اوكي، هذيك المداخله اللي دارت، هذيك الموسيقى ديال الخلفيه هذيك. ولكن جنرال كيبان لي، وعلى فكره انا راه تنقول خصوصا الالحاد عن طريق القراءه والمعرفه، تنقول اكثر تكوين اغلب المتدينين، يعني هذه حقيقه كنعترف بها، لان النقاش يكون مختلف. طبعا الحال غتلقى مساوئ عند المتدينين ومساوئ عند الملحدين، لكن اون جينيرال اللي الحد عن طريق الكتب وعن طريق القراءه ما تيكون مختلف عن باقي المتدينين. شكرا بزاف اخ رشيد، انا كنت سعيد جدا باللقاء ديالنا اليوم. تنظن ان الناس كلهم عجبهم اللقاء، تيصيفطوا لك الورود، ما عرفتش متى تشوفهاش، ربما ديال البالتوك ديال اليوتيوب. باقي ما شفتهاش، يمكن تفرج فيها من عاد تشوف الفيديو وفلتري شويه عاوتاني. اوكي، شكرا بزاف اخ رشيد، وليلتك سعيده. سي هشام بارك الله فيك، وخوتي وخواتاتي، وسمحوا لي الى اي حاجه قصرت فيها، وان شاء الله نتلاقاو في المستقبل القريب. جميل جدا، تحياتي، شكرا. اوكي، بلاتي نشوف هادشي واش قطع. وي صافي، اذا نقطعوا هذا. اوكي الاخوان ميرسي على الحضور ديالكم، ميرسي على التفاعل ديالكم النووي. شكرا الاخ رشيد اللي قبل الدعوه وجا. شكرا الناس ديال اليوتيوب واخا ما تبعناكمش. شكرا الاخوان ديال لانتير ديال شارلي. تنظن بان الاخ رشيد راه دار كل ما في جهده انه باش ينجح اللقاء، وكان هادشي كان لقاء جميل. اللي ما عجباتوش شي حاجه فتيقول المثل ما تيحس بالمزود غير اللي مضروب به. فالترتيب ديال هاد اللقاءات والخدمه اللي تتكون، وخاص احترام الضيف، وخاص هادي راه انسان ضيف علينا، راه ماشي دايرينه في قفص اتهام وخصنا نبقاو نشيروا عليه بالحجر. خص الواحد يركز في هذه المساله، راه مهمه، راه لكل مقام مقال، وكاين بزاف د الامور، شويه ديال الدبلوماسيه، شويه هادي. شي ناس كانوا شويه مقلقين في التكس وداك الشيء، فاحنا ماشي في مناظره ولا باغيين نحصلوا شي واحد ولا هادي. اختلفتي مع الانسان في الراي، هذا ما فيه حتى شي مشكل،
ولكن انك زعما جايبه باش تحصلوا ولا هادشي ماشي هذا هو الهدف ديال اللقاء. الهدف ديال اللقاء هو التعرف على الناس كيفاش تفكروا، تعرف على الناس يعني انت تتكون واحد الفكره على واحد الشخص، ولكن من تيحضر معاك وتيهضر وتتسولو ديريكت تقدر تحسن ديك الفكره في راسك، تفهم مزيان. فشكرا واخا هكاك يعني في المجمل كان الجميع رائع. انا تنعتذر الناس اللي ما خديتش الاسئله ديالهم، كانوا اسئله بزاف. تنتمنى الاخ رشيد يعاود يدير شي زياره. فمره اخرى الجميع اللي حضروا معنا ميرسي بزاف. انا نقطع المباشر الان، وليله سعيده للجميع. دابا اللي بغى ينقز على المايك ينقز، بس نقطعوا هذا الشيء هذا. هي الاولى ودابا